كليات الهندسه ما بتطلعش مهندسين، بتطلع ناس تنفع تبقى مهندسين. قبل ما تروح اي مكان تبقى عارف ومحدد انت عايز توصل لحد فين، انت عايز تبقى مهندس ايه. خلينا نقول ان احنا زي ما احنا كنا برضو في البدايه ما احناش عارفين احنا عايزين نروح فين. التي بي ام بيخلي الاوبريتور اللي شغال على المعده او الفني اللي شغال على المعده بقى سنسور من السنسور اللي انت ممكن تستخدمه. يقول لي هي المكنه بتحس ولا ما بتحسش؟ ايه رايك يا باشمهندس عمرو؟ بتحس. اكيد بتحس. ايوه صح. المكن حديد بيحس؟ لا، المكن ما بيحسش، انت اللي بتبقى مش انا في اللي المود بالظبط، فانت ما بتشوفش المشاكل بحس. اللي موجوده معاك. طب ايه راي السيفتي في الموضوع؟ ايه راي الكواليتي في الموضوع؟ ايه راي الاوبريشن في الموضوع؟ ايه راي كل اداره من الادارات في اللي انت بتعمله ده؟ فالايرلي مانجمنت بيخليك تشوف الموضوع قبل ما تعمل حاجه دي. اهلا بحضراتكم في اركيدتو جنب بودكاست. اركيدتو جنب بودكاست هدفه ان احنا نوصل خبره المهندسين حديث التخرج والطلاب بخبره سينيور ليدرز موجودين في المجال الصناعي. الحلقه دي مميزه جدا، معانا فيها ضيف يعني عزيز على القلب ومهم جدا، مهندس كريم بشير. اهلا بحضرتك هندسه. اهلا بيك يا فندم. هنتكلم في الحلقه دي عن يعني موضوع الصيانه الانتاجيه الشامله او التي بي ام. مهندس كريم واحد من يعني طبعا لو قعدنا نتكلم عنه هنقعد يعني كتير جدا، فانا يعني هقول ملخص بسيط جدا. مهندس كريم واحد من القليلين المعتمدين او واخدين سيرتيفيكيشن من الجابانيز انستيتيوت بلاند مينترنس الGIBM في موضوع التي بي ام. فان شاء الله نتشرف بحضرتك على الهندسه في الحلقه دي، بس اتمنى حضرتك تعرف نفسك اولا للزملاء بالتفصيل شويه. طيب يا اهلا وسهلا. طبعا وانا بتشرف ان انا موجود معاك يا باشمهندس عمرو في المنصه بتاعتك، وان شاء الله بقى ضيف خفيف على ربنا يبارك ضيوفك لك. يعني. انا زي ما حضرتك قلت اسمي كريم بشير، تمام، وانا 27 سنه خبره. بدات من سنه 97 شغلي في المصانع والاندستري، تمام. بفضل الله تعالى واحد من الخمسه المعتمدين في الميدل ايست من GIBM جابانيز انستيتيوت بلاند مينتننس، تمام، في تطبيق التي بي ام في البلاتينم ليفل، تمام، اعلى ليفل من التي بي ام. بفضل الله تعالى معانا شويه شهادات كده صغيره يعني، لين جرين بيلت وبلاك بيلت شامبيون، ومعانا الPMP والMBA ما لسه شاء الله. قريب يعني واخدينها الماجستير في تخصص إدارة الأزمات. مهم. وكان يعني جزء بتاع إدارة الأزمات من كتر طبعا أنت عارف ناس بتوع الصيانة والجزئية دي، فالجزء ده بيبقى مهم جدا ليهم يعني. ربنا يبارك لك. اللهم آمين، ربنا يحفظك. طيب هندسة، يعني إحنا طبعًا الأساس هنتكلم عن الTPM إن شاء الله، طيب تمام. بس الأول عايزين نبدأها من بدري شوية، يعني الصيانة. مم. إيه هي الصيانة الأول، وعشان نفهم قصة الTPM جات إزاي؟ كويس، خلّيني أتكلّم معاك في الأول وآخُد الجزء بتاع الصيانة ده وأحُطّه أسقطه جوّه الTPM عشان نقول إزاي الTPM بينجح في إن هو يطبّق معاك الموضوع ده. Total Protective Maintenance أو الصيانة الإنتاجية الشاملة، كلمة صيانة، فلمّا الناس بتسمع كلمة صيانة بتفتكر إن إحنا زيت وشحم ومفكات وتصليح وحاجات زي كده، والراجل الoperator أو الراجل المشغّل اللي موجود على المكنة ده بيبقى قلقان وحاسس إن هو هيتحط عليه شُغل غير الشُغل بتاعه. اهم. بس أنا بابسّط الموضوع جدًا، وزي ما اتعلّمنا من الناس هناك إحنا we maintain، إحنا بنصون المُعدة. اهم. كلمة تصون المُعدة لمّا تقولها حتى للoperator اللي موجود على المُعدة تفكيره بيختلف تمامًا غير ما تقول له أنت اللي هتبقى مسؤول عن الصيانة. لو أنا عايزك تصون المُعدة دي حاجة تانية خالص غير إن أنا عايزك لصيانة المُعدة. اهم. واحدة، واحدة بتبدأ تعلّمه شوية حاجات، هو بيبقى فخور ومبسوط عشان يتعلّم أكتر من كده. تمام. الصيانة بمفهومها اللي كل الناس عارفاه هو إن إحنا مش نعالج الأعطال ولا إن إحنا نحل المشاكل، لأ، مفهومها إن إحنا نصون الشيء، إنه ما يحصلش فيه مشكلة. اهم. نصون الشيء بمعنى إن إحنا نعرف إيه الحاجات اللي إحنا ممكن يحصل فيها مشاكل ونبقى دايمًا سابقين بخطوة وعارفين إزاي نحافظ عليها. ممتاز. طبعًا علشان نعمل الموضوع ده محتاجين بسهولة جدًا يكون معانا أدوات، حاجات بقى ليها علاقة بالcondition monitoring اللي هي بقت موجودة دلوقتي ومشهورة بعد التطور التكنولوجي اللي بقت موجودة والAI والحاجات الجميلة اللي موجودة دلوقتي، بتخلّيك تشوف كل حاجة أنت تقدر تحافظ عليك بيها. تمام. زي زمان لمّا كنا لا قدر الله حد مثلًا مصاب أو حاجة بيروح يعمل أشعة، يعمل تحليل، يعمل حاجة زي كده، لأ دلوقتي الصيانة بقت سهلة وجميلة، بس للأسف لسه في شوية ناس لسه ورا شوية، اهم. لسه ما راحوش الناحية دي. تمام. طيب هي إدارة الصيانة الأول في أي شركة من الشركات مثلًا، يعني أنا لو مهندس هاشتغل في إدارة الصيانة، كويس. إيه الوظايف اللي ممكن أشتغل فيها مثلًا؟ طيب أنت في إدارة الصيانة الهيكل بتاع إدارة الصيانة بيبقى عامل إزاي؟ في مدير صيانة موجود، ممتاز. وفي تحت منه staff اللي هم المهندسين، خلّينا نقول مثلًا section head للميكانيكا وsection head للكهربا، تمام.
لو مهندس الصيانة ده مسؤول برضه عن الجزء بتاع الengineering ففي حد تاني مسؤول عن الfacility مثلًا. لو الراجل بتاع الصيانة ده برضه مسؤول عن الفليت والحركة والعربيات والحاجات دي كلها، ففي حد برضه مسؤول عن الفليت، تمام؟ يعني اللي هي معدات المعدات اللي في الشركة نفسها. بالضبط، المعدات اللي بتتحرك كلها على 4 عجلات، كل حاجة بتتحرك على 4 عجلات تبقى بتاعته، أو 3 عجلات على حسب النوع يعني بتاعة المعدات اللي موجودة في الموقع ده إيه، أو في الشركة دي إيه. في حد تاني بيبقى موجود مع الراجل الmaintenance head ده أو الmaintenance manager ده، أو مدير إدارة هندسية بيبقى اسمه الmaintenance coordinator أو الmaintenance planner. شغلانة ظريفة جدًا جميلة، ممكن أي حد في بداية حياته يشتغل فيها. حلو. في تحت منك بقى بعد بقى اللي ماسك قسم الكهربا، واللي ماسك قسم الميكانيكا، واللي ماسك الأقسام التانية اللي هي الفرعية دي، تحت منهم بقى بيكونوا مهندسين إمم. موجودين. في بقى seniors، في بقى بعد كده engineering الstaff بقى بيبقى موجود لحد ما توصل للtechnicians اللي موجودين معاك. تمام، يعني الutilities والمعدات التقيلة والحاجات دي داخلة في قسم الصيانة عادي. بالضبط، موجودة معاك ممتاز. من ضمن الحاجة. طيب يعني مثلًا لو حبينا أغلب المشاهدين بتوعنا بيكونوا حديثي تخرُّج مثلًا، إمم. لو حبينا مثلًا نرسم له road map سريعة، لو أنا هاشتغل في الصيانة الميكانيكية تحديدًا عشان أنا عارف إن ده تخصُّص حضرتك اهم. ميكانيكا يعني، لو هاشتغل في الصيانة الميكانيكية تحديدًا مثلًا، إيه الحاجات اللي لا غنى عنها، اللي هو ما لا يسع مهندس الصيانة جهله مثلًا؟ كويس، أنت محتاج تبقى عارف الحاجات اللي هي الfoundations الأساسية بتاعتك. إمم. طبعًا زمان على أيامنا كده ما كانش عندنا كل كمية التكنولوجي والprograms والsoftware اللي موجودة دلوقتي. دلوقتي أنت معاك بقى برامج design تعرفها، تعرف حاجات كويسة جدًا في الmachinery اللي موجودة عندك والحاجات دي كلها. في البداية أنت محتاج قبل ما تروح أي مكان تبقى عارف ومحدد أنت عايز توصل لحد فين، أنت عايز تبقى مهندس إيه. خلّينا نقول إن إحنا زي ما إحنا كنا برضه في البداية ما إحناش عارفين إحنا عايزين نروح فين، لحد ما لقينا حد mentor يساعدنا عشان نشوف الموضوع ده. هاستأذنك إن أنا هاخد من المنصة بتاعتك دي ونقول الroad map هتبقى عاملة إزاي. الموضوع بيبقى جميل جدًا، الفكرة كلها بتبقى فكرة أنت بتبقى موجود في مكان جديد، ممتاز. حاول على قد ما تقدر تعرف الماكينات والناس اللي حواليها، إمم. المكنة بتشتغل إزاي، والناس اللي حواليها بيشغّلوها إزاي. حلو. غالبًا إحنا الناس اللي مشغّلين على المعدات قد يكونوا بيشتغلوا مع المعدات أحسن بكتير جدًا من حضرتك أنت كمهندس، أنت لسه مش عارف حاجة. فأنت لمّا بتقرأ الmanual بتاخد تقريبًا جزء كبير جدًا من خبرة الراجل اللي صنّع المكنة إمم. وبتبقى عارفه. فبتبقى عارف design المكنة، حاجات الsafety فين، الأعطال كمان فين، والحاجة اللي حواليها عاملة إيه. وبتبدأ تsearch بقى تشوف بقى المعدة دي فيها إيه، مكوناتها إيه، الcomponents بتاعتها إيه، وتبدأ تاخد واحدة، واحدة الحاجات دي كلها تتعلمها. طيب خلّينا عرفنا الحاجات الكويسة دي، فاضل بقى نعرف الناس اللي موجودين اللي برّه المكنة اللي بيشغّلوا المكنة، الoperators. الoperators والtechnicians اللي بيساعدوك. إمم. طول ما أنت موجود لازم يبقى ليك علاقة ولسانك حلو مع الناس دي، عشان الناس دي هي اللي هتساعدك وتقف جنبك لا قدر الله دي حصل حضرتك موقف اللي حاجة. فيها كورسات. ربنا يكرمك. المديرين والمهندسين علمونا إن إحنا نتعاون ونتعامل مع الناس بشكل كويس، هو الحاجات دي اللي بتخلّي العلاقة كويسة ما بينك وما بين كل حاجة. كانوا دايمًا يقولوا لي كده حاجة أنا عمري يعني ما هانساها، يقول لي: "هي المكنة بتحس والّا ما بتحسش؟" أنت إيه رأيك يا باشمهندس عمرو؟ بتحس. أكيد بتحس. أيوه صح، المَكَن حديد بيحس، لأ المَكَن ما بيحسش، أنت اللي بتبقى مش أنا في اللي باحس. الmood بالضبط، فأنت ما بتشوفش المشاكل إمم. اللي موجودة معاك. أنا قُلت أنت بتختبرني فأكيد بتحس. طلع إنه ما بتحسش صحيح. لا، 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 لأ، حضرتك يعني ما نقدرش نعلّي عليك ما شاء الله تبارك الرحمن يعني على حضرتك وعلمك. فكانوا بيعلّمونا الجزئية دي. إمم. برضه حاجة من الحاجات اللي دايمًا المهندس يعني لازم يبقى عارفها كويس جدًا إلى جانب المعدات واللي حوالين المعدات، طريقة تشغيل المصنع. إمم. طبعًا أنا مش حابب أخُش deeply بقى جوّه كل الحاجات الsystem والsub system اللي موجودة تمام، حواليك. يعني كده ممكن نعتبر أول نقطة إمم. هي إن أنا أفهم الmanual بتاع الماشين، إمم. وأفهم طريقة تشغيلها، صح بالضبط، كده؟ بالضبط كده. طيب إيه تاني مثلًا؟ طبعًا بعد ما عرفنا طريقة تشغيلها محتاجين بقى نشوف الناس اللي حوالينا إمم. المشغلين اللي موجودين ويبقى علاقتنا بيهم كويسة، كويس؟ خلاص عرفنا الموضوع ده الدنيا بقت تمام، نبدأ بقى نركّز بقى في الsystem ودي الحاجة المهمة جدًا، إمم. ركّز في الsystem اللي حوالين المكنة بتاعتك، المكنة دي شغالة بإيه؟ شغالة pneumatic شغالة hydraulic ابدأ إمم. ذاكر pneumatic ابدأ ذاكر hydraulic علشان تقوي الحتة بتاعة المعلومات اللي عندك عن المعدة دي، ما أنت محتاج ممتاز. تعرف اللي حواليها. كل source موجود حوالين المعدة أو power source موجود، محتاج تبقى عارف جاي منين وماشي إزاي والدنيا بتاعته عاملة إيه، وتبقى عارف كل الحاجات اللي موجودة دي. إمم. مش غلط إن أنت تبقى عارف جزء من الإنتاج اللي موجود علشان تقدر تساعد،
في بداية شغلك في أي شركة أو في أي مكان محتاج تثبت للناس اللي موجودين إن أنت كُفء للحاجة دي. أنت في البداية كمهندس صيانة لازم تقول الناس هتقول عليك إيه، يعرف يحل مشاكل ما يعرفش، طب نسيبه لوحده في وردية والّا لأ، نضغط عليه والّا لأ، نجرّبه. إمم. أول حاجة هيختبروك فيها هو علاقتك بالناس، وبتتكلم مع الناس إزاي والدنيا ماشية إزاي، فلازم يكون عندك communication skills كويسة أوي. ممتاز. وما تنساش إن أنت هيقابلك ناس أكبر منك بكتير أوي، وناس طباع مختلفة كتير أوي. طيب خلّيك دلوقتي موجود مثلًا في مكان و ولو تسمح لي أقول لك على تجربة يعني اتفضل. شخصية حصلت معايا. كنت موجود في شركة من زمان، وبعدين كان في مهندسين موجودين، وكان في فنيين موجودين، فالفنيين عايزين يعني يدّوني يعني إيه زي ما بنقول كده يجرّبوني كده، يشوفوا ده إيه نظامه يختبروك. يختبروني يعني. فواحد من الناس جه قال لي: "يا هندسة الgearbox ده صوته عالي أوي من جوّه، مش عارفين فيه إيه، إمم. فقُل لنا تعالَ نبُص عليه إزاي والّا نعمل فيه إيه." وبتاع، وأنا كان لسه بقى لي مثلًا حوالي بتاع سَنة والّا 6 أشهر كده في المكان مش عارف حاجة. إمم. فقُلت لهم: "خلاص ماشي تعالوا نروح نبُص عليه." مع إني كنت في شركة كبيرة يعني، وصعب إنك تلاقي الattitude ده من الناس، إلا إني رُحت برضه عشان أعمل الموضوع ده، بعفوية كده رُحت جاي حاطط ودني على إيه، على الgearbox اللي هو إيه الأخبار يا دكتور؟ أيوه. قُلت لهم: "لأ تمام، ما فيش صوت ولا في حاجة، اتطمنوا ما فيش مشكلة يعني." إمم. قُمت واخد بعضي وماشي. فهُم كانوا متوقعين إن أنا هاسأل، لأ هاخاف، لأ يعني هارهب الموضوع، فلمّا لاقوني داخل كده وداخل وعايز أشوف في إيه، أسمع في إيه، أكتشف في إيه، لقوا ما فيش حاجة. لإن أنا كنت عارف كويس جدًا ومذاكر إن إحنا لسه قريب أوي مغيّرين زيت، وشايف الmaintenance report اللي بيقول إن ما فيش أي مشاكل موجودة في المُعدة، وإن إحنا مغيّرين الزيت في الوقت المناسب بتاعه وإن الدنيا تمام. تمام. فده الedge اللي ممكن يكون موجود معاك والحاجة الskills اللي موجودة معاك. إمم. كليات الهندسة ما بتطلّعش مهندسين، بتطلّع ناس تنفع تبقى مهندسين، تعرف تفكّر بشكل مهندم كده عشان تطلع بالشكل الكويس. كان أحد أساتذتنا يقول لنا الهندسة تطلّعك الصفر، بالضبط. من السالب للصفر، ما بعد الصفر ده بتاعك أنت بقى يعني. اجتهد أنت بقى وشوف أنت عايز تعمل إيه، بالضبط كده. تمام. طيب يبقى إحنا كده يعني اتكلمنا بشكل سريع يعني إدارة الصيانة إمم. والنقطة الخاصة بالصيانة الميكانيكية، وهنرجع تاني نتكلم عن موضوع الplant maintenance أو الplanning عمومًا كوظيفة. بس يعني حابين بقى ندخل في جزء الTPM. إمم. الTPM هل هو سياسة من سياسات الصيانة؟ الTPM أحد الطرق بتاعة يعني أنت عارف الmaintenance ليها أكتر من generation كان موجود، إمم. كل generation منهم بيعني حقبة معينة من الزمن لعدم وجود الإمكانيات والمعلومات. معلش وضّحهم لنا. طيب في الأول خالص إحنا كنا شغالين بالapproach بتاع صلّح لمّا الدنيا تبوظ معاك، إمم. وبعد كده واحدة واحدة بقينا نشتغل بapproach تاني مختلف شوية. الapproach المختلف هنا هو اللي بيتكلم على إن لمّا يحصل عندي مشكلة، هابدأ أشوف المشكلة دي حصلت ليه، وأبدأ أعمل لها analysis وأفكّر وأحط خطة قدّامي علشان ما يحصلش أي مشكلة. ممتاز. حلو أوي. بعد كده وصلنا لمستوى إن إحنا عايزين بقى نحسّن أكتر وأكتر، يبقى عندنا preventive موجودة، system موجود. الدنيا بقت أفضل بكتير جدًا، بقى في معانا plan محطوط، planned maintenance موجودة. إمم. الدنيا بقت أحسن بكتير، بكتير جدًا، بقى في condition monitoring بقى موجود، هو في عندنا sensors وحاجات بتقول لنا وindications بيقول لنا الدنيا ماشية إزاي، وفي النهاية بقى في TPM. طيب هل في علاقة ما بين الTPM والجزء بتاع الcondition monitoring ده والّا لأ؟ أحب أقول لك إن الموضوع بيبقى سهل جدًا، فكر معايا كده، أنت عندك على المعدة دي في كام sensor موجود؟ نفترض 10، ماشي. 5، 12 كلّهم بس بإيه، بيدّوا لك alarm، إمم. بيدّوا لك إشارة بس. طب إيه رأيك لو إحنا حوّلنا كمان حطينا لك sensors تانيين بعدد الناس اللي شغالين كلّهم، يتكلّم ويرفع لك تقرير ويتصل بيك ويعمل لك كل الكلام ده، هو ده اللي الTPM بيعمله. إمم. الTPM بيخلّي الoperator اللي شغال على المُعدة أو الفني اللي شغال على المُعدة بقى sensor من الsensor اللي أنت ممكن تستخدمه. بيبلّغ بدري عن المشكلة. بالضبط كده. إمم. خلاص عرف وفهم الموضوع وعرف المُعدة بتاعته كويس، يبدأ بعد كده ييجي هو بقى يبلّغك يقول لك حصل كذا، في مشكلة في كذا، طب الحق في كذا وكذا، بقى هو keen على إيه، على المُعدة أوي. اهم. ودي حاجة من الحاجات اللي الTPM بيسعى ليها. كان في حتّة أستأذن حضرتك أقولها يعني، اتفضل يا فندم. كان في حتّة كده يقول لك دايمًا في relation ما بين الoperator و المُعدة الصيانة، إمم. فبيحطّوا المُعدة دي كإنّها baby صغير إمم. كويس، والأب والأم دول اللي هم الoperation أو الفنيين اللي الoperator. موجودين، والدكتور ده اللي هو الراجل بتاع الصيانة. إمم. أنت لو عندك baby صغير، مين أكتر واحد قريّب منّه، مين هياخد باله منّه؟ أبوه وأمه. أبوه وأمه اللي هم المشغّلين.
امتى هيروحوا للدكتور اللي هو بتاع الصيانه؟ لما الموضوع ايه؟ يكبر قوي. طيب الدكتور راح قال لهم يا جماعه لا ده عنده سيبكوا، يعني لما يعيط سيبوه، خلوه يعيط، حطوه كده نيموه على بطنه وسيبوه، مش هخلوه عايز زي ما هو عايز. وانت كراجل اوبريتور بتسمع الكلام ده، دمك بيتحرق. يعني ايه العيل عمال يعيط والدكتور ده شكله مش عارف حاجه، شكله اصلا عنده لا ده احنا يا اما نروح نشوف دكتور تاني، يا اما ايه، يا اما ناخد الواد ونطبطب عليه ونشوف ايه القصه، نديله مسكنات بقى، بالظبط نديله اي حاجه آه. عشان نحل الموضوع. هي دي الحته اللي التي بي ام بيحاول يزرعها عند الناس. فتخيل بقى واحد بقى وفي النهايه بيوصل ان هو بقى رئيس مجلس اداره المكنه بتاعته دي، المكنه دي بتاعتي. فانت لما تتكلم مع الاوبريتور حتى جوه التي بي ام، هو بيقعد جنب المعده اكتر ما بيقعد مع عياله في البيت. مظبوط. فبقى في علاقه كويسه جدا، ويعرف يصين حاجات الراجل بتاع الصيانه نفسه ما يعرفهاش. مع احترامنا للناس بتوع الصيانه طبعا، وانا واحد منهم، الا اني ساعات كتير جدا لما بيبقى في مشكله بروح للراجل الاوبريتور، قول لي يا ابني ايه اللي حصل، جرى ايه، في ايه، كذا حاجه كده نبدا نسالها عشان الناس تبدا تقول لنا هندسه المشكله من 1 2 3 وممكن نعمل 1 2 3، ولازم اسمع له لان هو عنده نو هاو برضه، عنده ازاي بيشغل المعده دي عشان المتغيرات اللي موجوده حواليه. يعني نقدر نقول ان التي بي ام مثلا ثقافه موجوده بتبنيها عند الناس وبتلاقي المردود بتاعها بشكل سريع جدا جدا. ممتاز. لكنه ما اخترعش مثلا سياسه جديده منفصله، هو بيستخدم السياسات الموجوده، فريم ورك اكبر شويه او اوسع بيستخدم ده ولا انا فاهم غلط؟ لا حضرتك كلامك مظبوط، خليني اكمل عليه حته صغيره جدا من فضلك. يعني هو سياسه موجوده جوه سياسات الصيانه اللي موجوده عاديه خالص، بس احنا حبينا ان نعظم دور الاوبريتور اللي موجود، تمام، ونخلي الناس بتوع الصيانه يبصوا على حاجات تانية فعلا محتاجين هم يبصوا عليها، بدل ما هو شغال بيطفي حرايق او يجري طول النهار يبص على المعدات. لا، انا عايز الراجل الاوبريتور اللي موجود ده ياخد باله من المعدات بتاعته. فبالتالي احنا بناخد سياسه من سياسات الصيانه اللي هي الكونديشن مونيتورنج، تمام، وبناخدها وبنفعل جواها الناس بتوع الانتاج نفسه، فبقينا حققنا جزء كبير جدا من اللي احنا عايزينه. هو انا بحس ان ده اصلا هو الاصل. يعني مثلا لما بيجي حد يبني مصنع بس لسه على قد حاجه، فعامل في اوضه زي دي كده مصنع وجايب معده، ويبقى هو الصيانه والانتاج والجوده هو اللي بيعمل كل حاجه. بس لما الشركه بتكبر وتتقسم ادارات بقى وجوده وانتاج وصيانه جوه الصيانه نفسها، صيانه كهربائيه وصيانه ميكانيكيه، كله بيبدا يرمي على كله بقى. بالظبط. تبدا الخناقه، تبدا بقى هو ده عيب كهرباء ولا عيب ميكانيكا، هو ده عيب انتاج ولا عيب صيانه. خليني اقول لك في الحته دي تي بي ام بيبص بال من برسبكتيف عامل ازاي، جميل قوي. بيقول احنا كل واحد ليه دور معين، الناس بتوع الاي ام ليهم دور معين، الناس اللي هم بتوع الاوتونوماس مينتننس اللي موجودين على الارض، اللي موجودين على الارض اللي هم الاوبريتورز، والناس بتوع البلاند مينتننس الناس اللي هم بتوع الصيانه دول اللي موجودين في الجزء بتاع الصيانه. كل واحد من الناس بيبص بشكل مختلف. انا كراجل بتاع صيانه عايز اوصل الراجل الاوبريتور ده ان هو يبقى عنده نوليدج نو هاو ازاي يصين الحاجات البسيطه دي. طيب انا كراجل بتاع انتاج او الراجل اللي هو بتاع الاوتونوماس مينتننس او الصيانه الذاتيه، الراجل بتاع الصيانه الذاتيه عايزه ياخد باله من المعدات، وعايزه ياخد باله من الجوده، وعايزه ياخد باله من السيفتي، وعايزه ياخد باله من كل حاجه موجوده حواليه. تمام. احنا عايزين ننتج منتج سليم من اول مره، وفي نفس الوقت نحافظ على المعدات بتاعتنا اللي هتعمل لنا المنتج ده. فبمعنى اخر محتاجين نخلي الناس اللي موجودين، المشغلين اللي موجودين دول، يكونوا كين على كل الحاجات دي. تمام. يعني كده التي بي ام تكامل ما بين الانتاج والصيانه. بالظبط. في صيانه المعد. لما حتى بنروح اي شركه حتى بنبص جوه السيستم، لما نعمل سيستم تي بي ام ده بنحط كده ايه يعني سلوجان، لازم نعمل السلوجان ده لازم يبقى موجود في بعض الشركات. 100 100 2 في 3، 100% مشاركه، و2 مضاعفه انتاجيه، و3 دي 3 حاجات. ثواني بس، فين 2 دي؟ 100 100 2 في 3 و2 في 3، يعني 100 100% 100 100 100 100% مشاركه. ماشي تمام كده. تمام. و2 تمام في 3، 2 مضاعفه انتاجيه، 2 مضاعفه الانتاجيه. تمام. ممتاز. 3 0 عيوب، 0 حوادث، و0 اعطال. ممتاز. الزيرو هنا بيعني كلمه كويسه جدا، الزيرو بيعني توجه، مش بيعني رقم لازم نوصل له. بالظبط. يعني مثلا، والموضوع ده لازم نشرحه للناس اللي موجودين، لان دي احد الفاليوز اللي انت بتحاول تنشرها للناس اللي حواليك. ممتاز. فبتيجي تقول والله يا جماعه احنا عايزين نوصل لزيرو حوادث، هيقول لك هو في حاجه اسمها زيرو حوادث؟ ما انت بتقول انا دلوقتي جبت عربيه
هل أنا باجيب عربية وأمشي في الشارع باقول أنا عايز أعمل حادثتين بس في العربية؟ لأ، أنا مش عايز أعمل ولا حادثة في العربية. طبيعي إن أنا مش آه، عايز أعمل حادثة. بالضبط. فهو ده التوجه اللي إحنا بنوصل له، هو إمم. ده الdirection، ما هواش الحاجة الرقم اللي أنت الtarget اللي أنت لازم توصل له، وإن كان وصلت له ده يبقى حاجة كويسة يعني. ممتاز. حاجة تانية برضه في الجزء بتاع الTPM ده من الحاجات اللي في البداية كده لازم تعملها، إنك تشارك كل الناس اللي موجودين، إمم. الoperators والمهندسين والإدارة العُليا والحاجات دي كلّها، عشان تبدأ تشارك فيها يعني. ودي حاجة من الحاجات اللي الTPM بياخد الجزء بتاع الcondition monitoring ده عشان يعظّم دور الoperators اللي موجودين، إمم. ونعتبرهم asset من الأصول بتاعة الشركة، بنشتغل من تحت لفوق. من تحت لفوق مش من فوق لتحت. حلو. يعني كده نقدر نقول إن اللي ميّز الTPM عن أي سياسات صيانة أخرى ظهرت ما قبله أو ثورات صيانة أو مراحل صيانة زي ما حضرتك تحب تسميها يعني، هو فكرة الاهتمام بالoperator ليه. الoperator مش فني الصيانة، فني الإنتاج نفسه، بالضبط، صح كده؟ هو ده أصل كل شيء، وهو ده اللي بيشغّل كل شيء. إمم. لحد بقى ما نوصل لمستوى اللي هو بتاع الروبوت بقى، إن تلاقي مثلًا مصنع بالكامل شغال ما فيهوش إلا 3، 4 بس اللي موجودين، هم قاعدين في الcontrol room ومشغلين كل حاجة في الدنيا، بس إحنا كده يعني المعدات نفسها بقت خلاص هي اللي فيها الإمكانيات دي، فأنت أيوه. بعدت خالص من جزء الإيه، الoperation إن هو يبقى موجود والoperators والحاجات دي كلها. ممتاز جدًا. طيب يعني أنا عارف طبعًا إن الموضوع كبير، بس لو نعرف نلخّصه، إيه خطوات تنفيذ الTPM؟ طيب خلّينا ناخدها سريعًا كده، لإن هي بتاخد يعني فترة ما هياش قليلة، بس بتبقى الimpact بتاعها سريع. إمم. في البداية خالص قبل ما تعمل الموضوع بتاع الTPM ده، لازم تعرف أنت عندك الأول في vision وmission للشركة والّا لأ. حلو. لازم تربط الTPM بالاستراتيجيات بتاعة الشركة، إمم. وتشوف الأهداف بتاعة الشركة هتساعدك إزاي. فالTPM لمّا بيخش في البداية بتشوف إحنا شغالين إيه هو التوافق اللي موجود، وإيه المشاكل اللي موجودة، الpain اللي موجود عندك إيه، عشان الTPM هيقدر يساعدك في الجزئية دي. ممتاز. كويس. ففي البداية لازم تعمل الموضوع ده، تشوف هو الTPM هيساعد في إيه، هيعمل إيه، هيحل لنا إزاي. بعد إذنك هاخد مثال. اتفضل. طيب في البداية خالص أنت مثلًا هنضرب مثال، إحنا عندنا دلوقتي في إدارات موجودة وعندنا مشكلة في الجودة مثلًا، تمام. فإحنا عندنا مشكلة كبيرة جدًا في الجودة، في منتجات كتيرة أوي بتيجي من السوق، أو إحنا عندنا الجودة ضعيفة، أو إحنا عندنا جودة عايزين نوصل لتوجه تاني، عايزين نحسّن حاجة قدّام، فبالتالي بنقول لا والله الTPM لو جه هل هيساعدنا في حتّة زي كده؟ آه طبعًا هيساعدنا، لإن إمم. أحد أهدافه هو الzero. zero defect. الله ينور عليك. ففي الzero defect ممكن يخش عشان يعمل الموضوع ده. الapproach كلّه بتاع التطبيق بتاع الTPM هيركّز على إن إحنا نقلل الفاقد ونقلل الهوالك ونقلل المشاكل والscrap والحاجات دي كلّها، ونرفع مستوى الجودة. ده الهدف اللي إحنا هنfocus عليه جوّه الTPM. طيب هل معنى كده إن إحنا هنسيب الحاجات التانية؟ لأ، هنركّز عليها برضه، بس إمم. كل حاجة بتاخد إيه، الweight أولويات يعني. بالضبط، الweight إمم. بتاعها. طيب أنا عملت الموضوع ده وربطت الTPM وعرفت الTPM هيساعدني في إيه. أبدأ بعد كده آخد بقى الجزء الظريف اللي هو بتاع الإيه، الإدارات اللي موجودة، إمم. وأبدأ أشوف الإدارات اللي موجودة حوالينا ونبدأ نشوف إيه المشاكل اللي عندكم، ونبدأ برضه نحطها من ضمن الحاجات اللي الTPM هيساعدك فيها. ممتاز. فبييجي يقول والله يا TPM أنا عايزك تعمل لي كذا، وأنا عايزك تعمل لي كذا، وكل حاجة ليها solution جوّه الTPM. إمم. فلو إحنا عايزين نتكلم عن الsafety هتلاقي جزء كبير أوي بيتكلم عن الsafety. إمم. نتكلم عن المعدات والأعطال والصيانة هتلاقي جزء بيتكلم عن الموضوع ده. حتى الجزء بتاع الsupply chain هتلاقيه موجود، الجزء بتاع الprocurement والإدارات اللي تحت الumbrella بتاع الsupply chain هتلاقيها برضه موجودة جوّه الTPM بيسيرف عليها. حلو. منظور الTPM للأسف يعني مهضوم حقه حبتين، بناخده دايمًا من أول 2 pillar الAM والPM بس. إمم. نضّف يا ابني مكانتك واعمل الcheck list، والناس تانية بتوع الصيانة بُص يا ابني على الحاجات اللي أنت عايز تبُص عليها وساعد الناس بتوع الإنتاج، وشكرًا على كده. لأ، الموضوع أعمق كبير، بكده. أعمق بكده، إمم. بالضبط كده. فدي أول حتّة بتعملها. بعد كده على طول بتبدأ تجيب بقى الناس الإدارة أول كلّها. حتّة دي اللي هي الاستراتيجي. بالضبط الاستراتيجي. بعد كده بتبدأ تجيب الناس كلّها وتقول يا جماعة إحنا هنبدأ نlaunch الTPM تمام، وهنبدأ نختار pilot area، نختار مكان نبدأ نطبّق فيه الTPM. إيه هي بقى مواصفات الpilot area دي؟ كويس. الpilot area علشان تختارها تمام، فيها 5 حاجات مهمين جدًا. ممتاز. أول حاجة يكون معاك الAs-built بتاعة الpilot area دي، الmanuals بتاعتها، إمم. علشان لمّا تبدأ تشتغل وتبُص عليها تبقى أنت عارف أنت داخل على إيه. ما يبقاش في حاجة داخل فيها قديمة، الwiring مش موجود، حاجات الoperators هو شغال عايز حاجات قطع غيار ما أنتاش عارفها. إمم. فدي هتبقى مشكلة. تاني حاجة بتدوّر عليها الناس اللي موجودين على المعدة دي capable إن هم يشتغلوا، عندهم إمكانيات وقدرات يشتغلوا وهيساعدوك والّا لأ. إمم. تالت حاجة، هل في budget موجودة علشان تساعدك
بعد ما لقيت الحاجتين المهمين الأساسيين دول، لو في حاجة احتجتها أو حاجة عاوزتها عشان تشتغل فيها. رابع حاجة الproject نفسه والمكنة دي نفسها، لمّا نعمل فيها ننفذ المشروع ده الimpact بتاعها هيبان والّا مش هيبان؟ يعني ممكن يبقى عندي مكنة موجودة في الخط ومركونة وباشغّلها كل فين وفين ويقول لك يالّا خُد اعمل فيها pilot. أيوه. إيه الفايدة؟ آخر حاجة وأهم حاجة في الموضوع كله، يبقى في ناس leaders موجودين متبنيين فكرة TPM عايزين يشاركوا في تطبيق الTPM على الpilot ده غير الناس اللي الpilot دي هدفها إن إحنا ننجح في مكان وننشر بعد كده الفكرة، صح كده؟ بالضبط كده. يبقى في عندنا سُفَرا موجودين اتعلموا على المكنة دي وفهموا كويس أوي، وتلاقي الموضوع بعد كده الناس كلها عايزة انتشر. بالضبط كده. إمم. والموضوع بتاع الTPM ده غريب حبتين، يعني حتى لمّا كنا بنطبّق الموضوع ده في اليابان في الشركات كانت موجودة عندهم، ولمّا جينا طبّقناه في مصر هنا وفي كذا مكان، لقينا الموضوع غريب أوي. أنت مجرد ما تطبّق في مكنة حاجة في الpilot دي، تلاقي كل المكن اللي حواليه إيه، لوحده عمّال إيه، يتضبّط لوحده. ليه؟ المشغّلين شايفين في حاجة بتحصل، فهُم كمان عايزين إيه، إمم. يعملوا الموضوع ده. عارف أنت أيوه، أيوه. الحملة دي. بيقلدوهم يعني. بالضبط. في حتّة كده يعني نفسيّة كده، يقول لك لو واحد بيتاوب هتلاقي التاني بيتاوب جنبيه مش عارف إيه، TPM كده. فقال لك بمجرد ما تطبّق TPM في مكان، تلاقي اللي حواليك كلّه شغّال معاك في نفس الموضوع، فبتلاقي الدنيا كلّها إيه، عمّالة تنوّر كده لوحديها ما أنتاش عارف السر إيه. لأ السر في إن الناس بقى في engagement موجود، في تعاون موجود. ممتاز. بعد ما عملنا الجزء بتاع الpilot area ده واشتغلنا فيه واخترناه، وخلاص بدأنا نشتغل في الapproach ده، نبدأ بقى إيه، خلاص يعني كل ده إحنا لسه شغالين بس كده في الpilot، لسه هنبدأ بقى ندخّل الناس بقى معانا. نبدأ بقى نجيب معانا بقى إيه، الteam اللي هيشتغل جوّه الTPM، نعمل organization، نقول مين المسؤول عن الTPM، وده مهم هو يكون حد كبير في الشركة، إمم. تحت منه حد coordinator، حد facilitator، وحد بقى يبقى مسؤول عن كل pillar من الpillars اللي structure structure للTPM. بالضبط. إمم. نعمل structures كبير كده يضم كل إيه، الناس اللي هتساعد جوّه الTPM. طب هو و ممكن الstructure ده يتعارض مع هيكلة الشركة مثلًا؟ ليه؟ ويعني هل ده يستدعي إن أنا ممكن أعدِّل في هيكلة الشركة أصلًا؟ لا، لأ خالص. إمم. TPM ده حاجة approach عايزين نطبّقه وننفّذه تمام وننجّحه، ما لوش علاقة بالموضوع، ليه علاقة بحاجة تانية يعني خالص. بيتم على مستوى الoperational بس مش ما بيخشش في حاجة تانية. لأ، ما فيش مشكلة إن أنت محتاج تدخّله في الحتّة بتاعة الoperation دي، محتاج تدخّله على قد ما تقدر في الجزئية الخاصة بالmanagerial level. إمم. managerial level لازم يكون مشترك معاك في الموضوع، مش إحنا اتفقنا إن هو له علاقة top باستراتيجيات management الشركة، آه. فالtop management حاطط حاجة في الاستراتيجيات وأنت وعدته إن الTPM هيحققها لك. ممتاز. فأنت بالتالي محتاج تشوف الكلام ده الimpact بتاعه هيبان إزاي. أنت جيت قُلت له والله أنا هاعمل لك 4% productivity في سنة، إمم. 4% دي فلوس، 5% ده رقم، ال1% ده رقم، مفهوم. هتعمله لي إزاي؟ فأنا لازم أنا كمان أبقى موجود معاك تحت في الimplementation علشان أدعمك وأعرّف الناس كلّها إن ده توجه الشركة ويالّا بينا كلّنا نحط إيدينا في إيدين بعض عشان نشتغل. تمام. طيب، جيت أنا دلوقتي اخترت الناس والteam وعملنا الorganization ظريفة فيها حد موجود من الhead ده المسؤول بتاع الTPM، تحت منه أكتر من واحد موجودين coordinator facilitator، وبعد كده الAM pillar والPM pillar owner، وكل pillar من دول owner بتاعه. في البداية بنبدأ إيه بالAM والPM والFI أو الfocus improvement، إمم. في ال3 الأولانيين دول بيبدأوا يشتغلوا معاك كويس، وقدّام شوية بتبدأ تدخّل معلش الtraining. أنا هاتبنى دايمًا إمم. الشخص اللي يعني هيسألك في كل حاجة عشان آه. عشان بس الزملا اللي مش فاهمين الكلام. لأ. الfocus improvement ده اللي هم فريق بقى الprocess بقى والتحسين المستمر والناس دي والّا بالضبط، آه. دول الناس بتوع الcontinuous improvement إمم. بيكونوا ساعات موجودين تمام، أو ناس من الprocess engineer بيبقوا موجودين عشان يدعموك في المشاكل اللي أنت هتطلّعها. حلو جدًا. كويس. تبدأ بعد كده بتشوف بقى وأنت شغال بقى في الجزء ده، اخترت خلاص الناس الكبيرة دي، تبدأ تقول لهم يا جماعة إحنا عايزين ليكم ناس تحت منكم تبقى موجودين تساعدكم جوّه الإيه، تطبيق على الأرض على طول. إمم. جزء التطبيق اللي على الأرض ده بقى بيحتاج إن أنت تختار ناس تعمل لهم selection بشكل معيّن. أهم حاجة إن الناس دي الoperators اللي هيبقوا بقى اللي ماسكين الكلام ده تحت في الpilot area pilot machine دي بالذات، يكون ليهم credit عند الناس. بمعنى؟ بمعنى لازم تختار ناس عندهم 3 مواصفات. إمم. أول حاجة يكون problem solving، الراجل ده يحل مشاكل. جميل. تاني حاجة الراجل ده عنده communication skills عالية أوي، فبيقدر يتكلم مع الناس والإدارات وكل حاجة. تالت حاجة الراجل ده بيحب يتعلم، إمم. بيحب يستفاد ويفيد. دول ال3 مواصفات اللي لازم يكونوا موجودين عند الراجل ده. أول ال3 حاجات دول لمّا يكونوا موجودين تمام، لازم بعد ما بيبقوا موجودين عندك خلاص الراجل ده تبدأ تخلّيه هو بقى إيه اللي مسؤول قدّام الناس اللي تحت، ده الteam leader بتاعهم في التطبيق.
حاجة من الحاجات الظريفة اللي أقول لك عليها في أحد الشركات كنا بنطبّق، فكان في واحد كده يعني اسمه عم سيد، فعم سيد ده هو النجم بتاعنا. ليه يا جماعة اشمعنى يعني هو الراجل ده؟ لأ ده الراجل ده تمام وبتاع ومتجوّز 3 ومش حلو يعني، إيه العلاقة يعني؟ فالموضوع ما هواش علاقة بالصيت إمم. ولا ليه علاقة بأي حاجة، الموضوع ليه علاقة بحاجة خاصة بالشغل، تمام. فأنت لازم تربطه بالموضوع. علاقتك مع الoperators وأنت شغال في الجزء بتاع الTPM ده لازم تكون علاقة وثيقة وكويسة كده، عشان أنت بتغيّر تفكيره تمامًا، أنت إمم. بتدّي له حاجات هو يعني خلّيني أقولها كده يعني مش بيتحاسب عليها، مش إمم. بياخد فلوس عليها، فأنت بتشيّله حاجات دلوقتي واحدة، واحدة عشان يحب المكان، وتلاقيه هو يقدر يدّي لك الحاجات دي وما يقولكش على مقابل، ويحس بانتمائه للمكان بشكل كبير أوي. طبعًا أنت بعد كده هتبدأ تدّي له وتقيّمه عليها وتبدأ ترفع الحتّة دي. تمام. ده كده أول جزء في الإيه، في تطبيق. في التطبيق، أول حتّة بس ولسه ما دخلناش لسه جوّه بقى إيه، الناس تحت على الأرض، بس وإحنا قاعدين فوق لسه إيه، اهم. في الmeetings room يعني حتى هننزل بقى تحت بعد كده. طيب أنا يعني كنت وأنا باجهّز بصراحة للحلقة دي، إمم، خدت لي مرجع كده قعدت أقرأ فيه شوية عن الTPM، كويس، فلقيت حاجة بتتكرر في كل خطوة من خطوات الTPM، إن هو دايمًا يقول لك علِّم الناس كذا، ثم ابدأ مش عارف اعمل كذا، ثم علِّم الناس كذا، ثم ابدأ اعمل كذا، ثم علِّم الناس كذا، ثم ابدأ اعمل كذا. فهو الTPM مركّز جدًا على فكرة التعليم بتاع الناس. بالضبط. في عندنا pillar مخصوص، pillar من ال8 pillars اللي موجودين اسمه learning and educations. إمم. pillar بس عمود كامل كل دوره إن هو يعلّم الناس، يفهّم الناس. حلو. وجواه شوية techniques كده بيتكلّم فيها زي مثلًا إن أنت عندك كذا نوع من أنواع التدريب، في حاجة اسمها learning by leader، أنت بتروح للراجل الleader وتقول له والله أنا في أتعلّم إيه، فتقول له اتعلّم كذا واتعلّم كذا واتعلّم كذا. في حاجة تانية learning on job، تيجي له في مكان شغله وتقول له ها ورّيني عملت إيه، ورّيني الشغل بيتعمل إزاي، الدنيا بيحصل كده. وفي حاجات تانية بقى by example، إمم. تدّي له مثال، وهو بيبدأ ياخد الكلام ده ويبدأ يطبّقه ويشوف عامل إزاي. ودي الطرق المعروفة في جزء التدريب، فبتلاقي الناس بعد ما تدّيهم بالذات في الpillar ده لمّا بنشتغل فيه مع الناس، بتلاقي الراجل نفسه الoperator تيجي تقول له والله أنت تفهم مثلًا في الموضوع بتاع الgearbox مثلًا والحاجات دي كلّها في الmechanical parts والحاجات دي كلّها، فيقول لك لا والله أنا عايز حد يعلّمني الحاجات دي، هو اللي بيقول لك أنا عايز حد يعلّمني الحاجات دي، فيتعلّم حاجة تساعده هو في المكان. وتساعده إنه يحلل لك المشكلة بعد كده. بالضبط، إمم. بالضبط. ففي الحتّة بتاعة الpillar ده حتى بيبقى في حتّة كده في البداية مشهورة إن إحنا نبقى عاملين skill matrix، إمم. مهارات الناس اللي موجودة إيه. والskill matrix ما بيبقاش ليها علاقة أكتر بالskills اللي هي العادية، بيبقى بيترسم بطريقة معيّنة. ليه علاقة بالTPM نفسه. بالضبط، ليها علاقة إمم. بالTPM نفسه. لو تسمح لي نتكلم عنها ماشي كده في اتفضل. عجالة. يا ريت. الجزء بتاع الskill matrix ده بيقول لو أنا عندي مثلًا 4 أفراد ماشي، معانا مثلًا كريم وبعد إذنك المهندس وعبد عمرو إمم. وعبد ومعانا الله وعبد الرحمن. مثلًا، ماشي. فمعانا عبد الله وعبد الرحمن والمهندس عمرو وكريم، فهناخد ال4 دول كمثال، إحنا عندنا 6 مُعدات موجودين، إمم. هنقول كريم بالنسبة للمُعدة رقم 1 شاطر والّا لأ، بيفهم فيها والّا لأ، يعرف إمم. فيها والّا لأ، ونبدأ ناخد كل ال4 أفراد دول على كل مُعدة من المُعدات دي، إمم. ونشوف كل واحد فيهم شاطر في إيه ومش شاطر في إيه، حلو. دي أول حاجة. بنضيف كمان شوية مهارات خاصة بالoperation، إمم. بيفهم في ال5S والّا لأ، في الcommunication، بيفهم في التواصل مع الناس والّا لأ. في الجزء بتاع الlearning، هل بيتعلم وبيعلّم نَفْسه والّا لأ، إمم. وناخد حاجات تانية خاصة بيه السلوكيات بتاعته في المكان، غيابه، حضوره، ملتزم، كويس مع زمايله، كل الحاجات دي، ونبدأ نحط لها كل الحاجات دي نحط لها rate إمم. من 1 ل4 أو من 0 ل4، لأ 0 ده رايح خالص، 1، 2، 3، 4، ونبدأ نشوف بقى بعد الskill matrix نشوف الدنيا عاملة إزاي، إمم. والهدف هو إن إحنا نوصّل كل الناس إن هي تبقى full more، ممتاز. فالناس كلّها تبقى شاطرة في كل حاجة. وده بيعني بعد كده إن أنت يبقى عندك حد زي ما بيقولوها كده، ده جوكر. غاب جوكر بالضبط، إمم. ده غاب ييجي هنا، ده غاب ييجي هنا، هي بتسمى الmulti skilled labor تقريبًا. بالضبط كده. لإن دلوقتي وخلّينا نتكلم بصراحة بشكل يعني في الجزء الاقتصادي يعني الشركات كل أصحاب المال بيدوّروا على كده، ما إمم. بيدوّروش على الoperator، ما بيدوّروش على الtechnician الفني الشاطر، ما بيدوّروش على المهندس حتى بتاع الصيانة الشاطر بس، بيدوّروا على حد عنده multi skills، إمم. يبقى مشغّل وصيانة وإنتاج وsafety تمام، وجودة وحسابات، وما يضرش لو أمن كل حاجة. مدرس عربي وإنجليزي على بالض ما نجيب فرنساوي على ما نجيب مدرس هندسة. بالضبط، اهم. وده ما هوّاش حاجة غلط، طالما كل بس حاجة في ليها skill معين.
بالظبط يعني من في وجهة ريت نظري. معين، بالظبط إمم. كده، في ريت معين، صح، بالضبط كده. مظبوط طيب يعني كده ده الجزء بتاع التدريب والتعليم. بالظبط. طيب برضه في الTPM مم. في حتة كده بتلخبط الناس شوية، طيب الإدارة المبكرة للمعدات مم. أو الearly management تقريبًا، حاجة زي كده. ايرلي مانجمنت، صح، إمم. بالظبط. الايرلي مانجمنت دي في ناس للاسف فاهماها بشكل، والتطبيق بتاعها شكل تاني خالص. حلو. الجزء بتاع الايرلي مانجمنت بيتكلم على ان انت قبل ما تجيب معده تبقى انت شايف وفاهم كويس جدا انت بتجيب ايه. إمم. انا دلوقتي صاحب شركه، او حد عايز يعمل مشروع معين، او حد بيعمل بروجكت كايزن معين ما في الخط عنده، وعايز يعمل يطبق الموضوع ده. فكره حلوه، فكره حلوه، هتوفر، هتوفر. طب ايه رأي السيفتي في الموضوع؟ إمم. ايه رأي الكواليتي في الموضوع؟ ايه رأي الاوبريشن في الموضوع؟ ايه رأي كل إدارة من الإدارات في اللي انت بتعمله ده؟ فالايرلي مانجمنت بيخليك تشوف الموضوع قبل ما تعمل حاجة. إمم. ليه مديول كده موجود مظبوط، بتحط فيه الماشينز او الحاجه اللي انت بتعملها، وبتشوف راي كل حد من الحاجات دي في ريسك ماتريكس موجود للسيفتي، في فيميا مود موجوده مخصوصه ليهم، ليه زي موديل كده مخصوص بيتحط عليه، وبيبدا يشوف كل الحاجات دي، إمم. الحاجه جايه ازاي، بتستعمل ازاي، صح ولا غلط، والمشاكل هتبقى موجوده فين قبل ما تاخد الخطوه ان انت تعمل اللي حلو انت جدًا. ناوي تعمله ده. يعني أنا يعني كنت باشوف لها حتى تفسير تاني بس مختلف عن ده شوية، اللي هو فكرة إن يبدأ برضه يشوف المشاكل اللي في المعدات دلوقتي عشان يراعيها في أي معدات جديدة هتيجي، الchange over مثلًا، الحاجات دي يعني إيه سهولة الصيانة. هل ده جزء من الair management والّا ده حاجة تانية في الquality management مثلًا في الquality maintenance؟ بُص، الearly management لو أنت عندك معدات موجودة وعايز تعمل الكلام ده في معدات جاية جديدة، إحنا كده اتكلمنا على الجزء بتاع الكايزن كويس، آه. أو تحسين. أمّا نيجي بقى نبُص عليه ونعمل له reflection بقى أنا باجيب تاني، بقى معدة جديدة. معدة جديدة، إمم. هتبدأ بقى تاخد كل الحاجات دي. السلبيات دي كلها تراعيها في بالضبط، اللي جاي. في اللي جاي عشان تضمن إن هو هييجي معاك ويmeet الإيه بس ده الexpectation داخل في بتاعتك. اختصاصهم عادي. ده كل حاجة زي ما هي بالضبط، إمم. أنت بتبقى عامل كل حاجة copy paste في اللي جاي. إمم. لا أنت بقى تعرف مثلًا الراجل اللي بيصنّع لك المعدة ده وتقول له إحنا عايزين نعمل كذا ونعمل كذا ونعمل كذا، وتلاقي المعدات نفسها موجودة، وفي ناس موجودة فعلًا already في مصر دلوقتي بيشتغلوا بالapproach ده، وممكن ممتاز. يجيبوا لك المعدات جاهزة step 2 step 3 إمم. TPM، تاخدها أنت على طول تشتغل بيها على طول. تمام. طيب الquality management أنا مش عارف أتلخبط فيها ليه، إمم. الquality maintenance الquality maintenance جودة الصيانة. بالضبط. quality maintenance بيتكلم شوية على حاجتين مهمين أوي. إمم. أول حاجة الجزء الmaintenance approach اللي أنت شغال بيه، الplant maintenance اللي أنت شغال بيه، إمم. الحاجات اللي أنت بتعملها عندك، والجزء الخاص بالpreventive أكتر، والproactive activity اللي أنت بتحطها، هل إمم. هي موجودة والّا لأ؟ فالحتة دي لمّا تبقى موجودة بتضمن إن الmaintenance أو الactivity اللي بتتم دي، ده أول شِق فيهم. الactivity اللي أنت بتعملها دي activity صح تمام مضبوطة، وبتتأكد إن هي 100% effective. 100% بالضبط. إمم. شغالة صح. الجزء التاني اللي بيتكلم بقى على المشاكل اللي خاصة بالquality والحاجات الخاصة بالquality وأنت عارف أنت الجودة ده أو جودة المنتج طالما في مُعِدّة يبقى أكيد ممكن يحصل أي مشاكل، فمهم جدًا إنك تركّز في الحتّة دي. TQM بيخش بشكل كبير جدًا، اللي هو اللي بيتكلم على total quality management بيخش برضه جوّه الجزء، بيلمّس في شوية حاجات موجودة هنا يعني. حلو. هل بقى الquality maintenance دول هم الplanners، هم مهندس خطوط الصيانة؟ لأ مش شرط يكون هو، إمم. مش شرط. كل pillar من دول مش شرط يكون راجل planner بيكون موجود هنا، planner إمم. بيبقى موجود أكتر في التطبيق بتاع الTPM ده، PM. في الجزء بتاع الPM إمم. شوية بيبقى واخد وقته شوية في الحتّة دي، كبداية يعني. حلو. إمم. يبقى إحنا كده اتكلمنا عن الPM والAM. لا، لأ، إحنا اتكلمنا طيب. لأ أنا حريص في البودكاست ده إن أنا بعد إذنك طبعًا يعني، ماشي اتفضل. نوصّل المعلومة بشكل كويس. إحنا اتكلمنا في الأول على الجزء بتاع الAM أو اتكلمنا أوي في الإيه، في البداية خالص، هنطبّق إزاي، هنمشي إزاي، الرحلة ماشية إزاي، المركب مضبوط. هتمشي إيه، فاتكلمنا على الجزء الاستراتيجي، إمم. وبعد كده قُلنا إزاي هنختار الpilot area. area أو pilot إمم. machine، وبعد كده قُلنا إزاي هنعمل selection للناس والorganization والحتّة دي، وبعد كده بقى بننزل بقى عشان نعمل إيه، تنفيذ. الimplementation التنفيذ بقى على الأرض، إمم. على أرض الإيه، على أرض المصنع يعني. بس قُلنا الفرق بقى. الفرق بقى عندنا AM وBM، آه. وعندنا إزاي نختار الناس اللي هيبقوا ماسكين قادة الفرق اللي هيبقوا مضبوط. موجودين. والfocus improvement. بالضبط. الحتّة بقى اللي الناس بتقع فيها بشكل كبير أوي، إمم. الsteps اللي خاصة بالAM. ال7 الsteps خطوات. 7 خطوات بتوع الAM، لإن كل الAM ليه خطوات 7 خطوات، الBM ليه 6 خطوات، إمم. وبعد كده كل واحدة من الpillars التانيين في منهم اللي ليه خطوات، وفي منهم اللي ما لهمش خطوات. بيسبورت. بالضبط. الAM بيبقى ليه 7 خطوات. أول خطوة اللي هي الخطوة 0 الAM دي معلش اللي هي الصيانة الصيانة الذاتية. الذاتية، إمم. الautonomous maintenance الإنتاج. بالضبط.
أول خطوة فيهم هو الinitial cleaning النضافة بتاعتك، باقول لك عايزين ننضّف المعدات تمام، والهدف من النضافة دي مش إن إحنا ننضّف تبان إن أنت حد بتاع نضافة لأ، إحنا بننضّف عشان نفحص، إمم، وبنفحص عشان نطلّع الabnormality أو المشاكل، إمم، ولمّا نطلّع الabnormality دي نبدأ بعد كده نركّز في إن إحنا نصلّحها، فلمّا بعد كده نصلّحها نبدأ نحسّن المعدة بتاعتنا، حلو جدًا، الهدف هو إن إحنا نرجّع المعدة لحالتها الأصلية. ممتاز، طيب أنا دلوقتي عندي معدة لحالتها الأصلية، المعدة عندي من سنة 80 من سنة 70 موجود والّا مش موجود؟ موجود، موجود، هل المكنة هترجع زي النهارده والّا لأ، هترجع شغالة في الحالة بتاعتها كويسة، الحالة المُثلى بتاعتها. هتبقى راجل عنده 70 سَنة بس ربنا مدّي له الصحة. عارف أنت راجل فعلًا عنده 70 إمم، سنة بس بيمشي وبيعمل المطلوب منه والكلام ده كله، هو ده الهدف اللي إحنا عايزينه، نرجّع حلو، المعدات لحالتها الأصلية. فبنبدأ بقى ندخّل الناس بتوع الإنتاج في الحتّة دي أو الناس بتوع الautonomous maintenance في فريق كده، نعمل فريق في الinitial cleaning ده ما بين الناس بتوع الoperation والناس بتوع الصيانة والناس بتوع الsafety كمان يخشوا والناس بتوع الجودة، بنعمل collection كده، ونخش ننضّف المعدات، الهدف بتاعنا إن إحنا نوصل للإيه، للbase condition نرجّعها للbase condition الوضع الأساسي بتاعها. في 7 abnormality بنبُص عليهم، 7 أنواع من العيوب بنبُص عليها، حلو، نقولهم بعد إذنك. اتفضل يا فندم. أول حاجة إحنا بنبُص على الوضع الأساسي للمعدة. الوضع الأساسي للمُعدة ده هو المُعدة وهي جاية في فلانشة فيها 4 مسامير، 5 مسامير، دلوقتي بقى فيها 3 عايزين نكمّلها، ده الوضع الأساسي. طيب هنا بقى بتاع الصيانة هييجي يقول لك مثلًا والله إحنا لقيناها بال3 دول بيشتغلوا زي الفل، فقُلنا آه، نوفّر على الشركة جنيه. كتّر خيرك، لأ كمّلهم. لأ وفي حاجة تانية، إحنا عايزين نعرف المسامير دي راحت فين. ماشي، بُص الTPM يعني بينهي كل حاجة فاتت، إمم، عايزين نفتح صفحة جديدة تمام، ونبدأ نشتغل ونحُط إيدينا في إيدين بعض ونبدأ إيه، ندوّر الدنيا. بس إحنا جرّبناها ونفعت. ما هي هتنفع، ما حدش قال لأ، يعني مين قال إن العربية لمّا تمشي ال3 مسامير مش هتمشي؟ إمم، هتمشي، يعني العجلة هتمشي، بس هيحصل إيه لا قدر الله؟ فِلِي، بالضبط كده. إمم، لو إحنا عايزين failure لأ، مسمار ال5 مسامير، مسمارين وقعوا، بكرة التالت يُقع، إمم، والرابع والرجرة، طالما إحنا مش عايزين نركّز على المعدة هنرجع على الحتة الأصلية، حلو، ونبدأ ده أول حاجة موجودة ماشي، معانا. تاني حاجة بنبُص عليها الحاجات اللي هي ليها علاقة بالsafety أماكن الunsafe conditions الحاجات اللي هي ممكن تعمل لي مشكلة، أنا كراجل مشغّل تعوّرني، sharp edge موجود، إمم، حاجة ليها سلك مثلًا عريان، بالضبط عريان، كهربا، حاجة، حاجات اللي هي خاصة بالإيه الunsafe condition كويس؟ ممتاز، تالت حاجة بنبُص عليها الحاجات اللي هي الminor defects حاجات بسيطة أوي، شوية تسريبات وقعة هنشيلها خلاص، شوية رايش وقع هنشيلهم خلاص، ورقة موجودة هنشيلها خلاص، شوية حاجات صغيرة كده لمّا نشيلها مش هترجع تاني. دي بتكون عَرَض مش مَرَض، بالضبط كده، صح كده؟ حاجات بسيطة، هي يعني هي مش بتوصل حتى لمستوى العرض، هي بتوصل لحاجات طفيفة كده، يعني إمم، عارف أنت شوية حاجات كده جات وشِلناهم وخلاص خلصنا منهم، ممتاز، كده كام حاجة كده 3. كده 3 رابع حاجة بتبقى موجودة معانا هو الجزء الsource of contamination بقى، مصادر مصادر التلوث، التلوث، ودي بقى ليها قصة كده كبيرة جدًا حتى بتخش في المرحلة التانية من إمم، الTPM. في الsource of contamination أنت بتبُص على أي حاجة موجودة بتعمل لك مشاكل تمام، وبتعمل لك مصدر تلوث. إمم، كل ما تنضفها ترجع تاني، تسريب زيت موجود، رايش بينزل في مكان معين، دي تسريب الحاجات هوا برضه؟ تسريب، كل تسريب موجود بيعمل لك مشكلة وإزعاج لازم إمم، تشيله، حلو. ده source of contamination. هنا طيب بتاع الصيانة هييجي يقول لحضرتك إمم، مثلًا إحنا لمّا جينا درسنا كمية الزيت اللي بتُقع لقيناها أرخص من إن إحنا نغيّر الجزء ده. لأ هو يعني ماشي ما فيش مشكلة، أنت شايف كده؟ طيب خلاص ماشي، يعني أنت لو قعدت تحوّش في الزيت ده هنوديه فين؟ ما هو ممكن يوصّلنا بعد كده ما دي بقى المشكلة، المشكلة إن قد يكون في أكتر من أنا باتبنى defect والله وجهات النظر أنا عارف، أنا فاهم، وكل ده بنشوفه هندسة في الimplementation إحنا بنشوف حاجات أكتر من كده، إمم، في اللي يقول لك طب وننضف المكنة ليه؟ ما هي زي ما هي كده ببركتها. ف إمم، لا يا حبيبي عايزين نرجعها تاني ما يهمكش، تمام، خلّيها كده البركة موجودة برضه. فالتفكير ودي عشان كده باقول لك الTPM أنت بتنزل لمستوى إنك تتكلم مع الناس بطريقة محتاج الناس تفكّر معاك كده، إمم. الشكل الجديد ده. لأ هو فعلًا هل هو درسها فعلًا؟ ما هو ده الفكرة بقى، ما هو أنت ممكن تقول وأنت واقف كده تاخد قرار إن الجزء ده لو غيّرته غالي يبقى الزيت أرخص، والله بُص بس في هل هي هنا اندرست والّا ما اندرستش بقى؟ ما هو بقى هي الفكرة هنا، عارف أنت اللي يقول لك إيه الشجرة دي فيها كام ورقة؟ إمم، طب روح عدّها. فاللي هو هيفسّحك. إمم، فلأ، الموضوع ده قُتل بحثًا، لأ، إحنا عايزين نرجّع المعدة لحالتها الأصلية. حلو، هل المعدة بينقّط منها زيت المفروض؟ لأ، خلاص يبقى إحنا عايزين نشيل الموضوع ده، ماشي يبقى دي خلاص، مصادر التلوث، بالضبط. ماشي، بنبدأ بقى أماكن ننتهي غير من صعب الوصول إليها، بعد كده عندنا الhard to reach بالضبط كده، إمم، الله ينور على حضرتك. الhard to reach دي الأماكن اللي صعب الوصول إليها. الأماكن اللي صعب الوصول إليها لحاجتين، للصيانة وللنضافة. أنا إمم، عايز أنضّف حاجة معيّنة
فعلشان أخش لها محتاج مُعدة أشتغل عليها، محتاج أدوات أشتغل بيها، فدي كلها من الحاجات اللي موجودة كصيانة أو كنضافة. فاضل عندنا بعد كده أشياء غير ضرورية. بالضبط، الunnecessary items دي الحاجات اللي إحنا مش محتاجينها بتبقى موجودة، وساعات بتكون جزء من مُعدة كان موجود، ساعات بيكون جزء من مُعدة غير موجود محتاجين نشوف هل الجزء ده محتاجينه فعلًا والّا لأ مش محتاجينه. إمم. نضرب مثال، كان عندنا المُعدة دي بتعمل منتج معيّن تمام، وعدّلنا في المكنة بشكلٍ ما علشان تشتغل بطريقة تانية خالص، فبقى في مثلًا support معيّن موجود والsupport ده ما بقاش له لازمة دلوقتي. إمم. كان في حاجة بتركب هنا، مكنة كود مثلًا بتركب في المكان ده عشان تنزّل حبر أو تطبع حاجة على المنتج، وإحنا شُفنا لها مكان تاني أحسن. إمم. هل الsupport ده إحنا محتاجينه؟ لأ مش محتاجينه، خلّينا إيه، نشيله ونرجّع نعيدها تاني لحالتها الأصلية لو هي مش جاية بيها. هييجي لك بتاع الإنتاج والصيانة يقول لك طب ما نسيبهم يا هندسة يمكن نحتاجهم بعد كده. خلاص لو أنت هتحتاجهم بعد كده خلاص خلّيهم، لو أنت مش لأ، يعني هتحتاجهم يقصد يمكن يعني مش مبنية على حاجة أكتر من إنه مش عايز أشيلها، زي الكراكيب كده. ما هي بقى الحتّة بتاعة ممكن واحتمال إمم. والحاجات دي كلّها بنحاول نفكّر كويس جدًا وإحنا بنعملها، هو أنت لمّا بتشيل جزء دلوقتي من المُعدة، هل لمّا بتشيله بيأثّر على المُعدة والّا لأ؟ هل بالضبط. هو حاجة غالبًا بنسبة 90% بتكون حاجة أنت عملتها جديدة، ما إمم. بتبقاش حاجة جاية أصلًا مع المُعدة، فلو هي حاجة جديدة أنت عملتها لوقتٍ ما وما بقيتش محتاجها بعد كده، فبالتالي أنت محتاج تعمل إيه؟ محتاج تشوف بقى أنت هتتصرّف فيها إزاي دي، هتشيلها والّا لأ، لإن قد تكون ودي بقى المهم، هي لو حاجة زيادة موجودة في المُعدة، فقدّام شوية أنت مش هتحتاجها، ده هي بتاخد منّك وقت ونضافة ومجهود وفحص بالضبط. وحاجات كتيرة أوي بعد كده. طيب آخر حاجة مصادر تلف جودة، حلو. دي ال7 بقى. الجزء اللي هو بتاع الquality defect إمم. دي حاجات مصادر abnormality بتسبب لك مشاكل في المنتج وبتسمّع عند العميل النهائي في الآخر خالص. حلو. في عندك مشكلة بتطلّع رايش بشكلٍ ما أو في حاجة بتأثّر على الproduct وبالتالي بتلاقيها عند العميل ورا خالص، تظهر عند العميل ورا، فدي بتقضي عليها برضه، دي ال7 abnormality إمم. بتاعتك. اللي إحنا بنركّز عليهم في الخطوة الأولى في الخطوة الأولى لمّا تيجي تشتغل، بتشتغل على 4 حاجات، أول حاجة الbase condition تحاول ترجّع المادة لحالتها الأصلية، إمم. الunsafe condition ماشي. وبتركّز على الجزء بتاع الquality defects الحاجات ممتاز. الخاصة بالجودة تمام، والminor defect الحاجات اللي سريعة ونعملها بسرعة quick إمم. win بسرعة، بسرعة. طيب الهدف من المرحلة الأولى إيه؟ الهدف من المرحلة الأولى إن نحقق 100% من الحاجات دي نقفلها. طيب جميل. إيه ما هو مش ينفعش 100% ممكن يكون في أقل، ينفع 85% إمم. ماشي، بس تبقى في عندك plan إن أنت تكمّل إيه، ال100% دي. ممتاز. طيب المرحلة التانية بتكون مرحلة إن أنت تقضي بقى على الsource of contamination ده وتنتهي منه، دي دي الخطوة التانية. الخطوة التانية. إمم. في المرحلة الأولى والتانية في النُص كده وأنت طالع من المرحلة الأولى لازم تبدأ تعمل initial CIL. إمم. CIL معلش مبدئي. وضّح حلو. لنا CIA. الCIL هو CIL Clean Inspection Lubrication. Clean Inspection وLubrication. Clean نضّف، I Inspect افحص، L Lubrication شحّم أو زيّت. إمم. طيب هل في بس CIL؟ لأ، ده مستوى من المستويات في المستوى السادس والسابع بتضيف عليهم كمان حرفين الT والR. إمم. T tight وR replacement. replacement. طيب في البداية بيطلع معاك الCIL. إمم. لمّا تعمل الCIL لازم تعمله بمشاركة أكتر من إدارة، ودي أحد الحاجات اللي دايمًا الناس تُقع فيها. إمم. ييجي الراجل بتاع الإنتاج يقول لك افحص كذا، وافحص كذا، وافحص كذا، شوف كذا، نضّف كذا، بس، هو بس اللي بيقول. إمم. طب ليه ما ياخدش رأي الراجل بتاع الصيانة؟ ما هو الراجل بتاع الصيانة ليه برضه حاجات عايز الراجل بتاع الإنتاج يساعده فيها. يفحصوا طب ليه ما ياخدش رأي الراجل بتاع الsafety؟ ما الراجل بتاع الsafety برضه عايزك تبُص على شوية حاجات تساعده. إمم. طب ما ناخد رأي الناس بتوع الجودة. إمم. إحنا دخّلنا كده معانا كام إدارة؟ 4. 4 إدارات، إنتاج وصيانة وجودة وsafety اللي هم 4 base عايزين نبُص عليهم، 4 حاجات من ال7 abnormality عايزين نبُص عليهم في المرحلة الأولى. جميل. تبدأ تاخد بقى الinitial CIL ده معاك بيعيش شوية، بياخد أكتر من version الأولاني بيبدأ إن أنت تشوف بقى الCIL اللي موجود معانا ده أول version ونبدأ نحطه على الكالندر بتاع الشهر، 31 يوم أو 30 يوم. دي مجموعة إجراءات بنعملها، بالضبط. مجموعة تاسكات كده. افحص نضّف كذا وكذا وكذا، وافحص كذا وكذا وكذا خلال الأيام اللي موجودة دي كلها. ممتاز. بعد ما بتعمل الموضوع ده وأنت ماشي في الرحلة بتاعتك دي بكل نجاح، بتبدأ تشوف الراجل الoperator بيقول لك صح إمم. أو غلط، في مشكلة وهنعمل لها work order وبنشتغل عليها، أو حاجة تانية الجزء اللي يخُص بيه إن إحنا لأ الدنيا تمام مضبوطة. صح، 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 حاجة من 2 يا إما الورق مضروب. ماشي، الحاجة التانية إن ما فيش مشكلة موجودة هنا، ساعتها لازم تفكّر في الإيه، في الduration.
حاجة برضه من الحاجات اللي مهمة جدًا في أثناء الactivity بتاعة النضافة دي اللي إحنا بنعملها في الأول وبنطلّع ال7 abnormality، بنيجي نعمل tags كروت، كارت كده يبقى موجود ونكتب فيه المشكلة وبتاع، وتبدأ إيه تحطه على الmachine علشان الtechnicians يفهموا الموضوع ده. المشكلة إن الناس بتفهم إن الtags دي تتعمل في أول مرّة بس، أول طلعة، وبعد كده خلاص، لأ، دي بتبقى موجودة معاك الرحلة على موجودة، طول ما أنت موجود شايف abnormality بتبدأ تسجلها. يعني كل يوم وأنا باعمل الCIL بالضبط. لقيت مشكلة باقوم مسجلها. مسجلها. طيب أنا دلوقتي خط إنتاج شغال وما فيش وقت عشان أعمل CIL، ما هو الCIL ده برضه نوعين، يا إما حاجات وتبقى موجودة حتى في CIL form، حاجات بتعملها والخط واقف، وحاجات بتعملها والخط شغال. ممتاز. عايزك تبُص على 1، 2، 3، 4 والخط شغال، عايزك لمّا الخط يُقف تبُص على 1، 2، 3، 4. طب بتاع الصيانة وشغّله في عُطل، أنت بتعمل إيه؟ يا إما بتساعده، يا إما بتبُص على المكنة بتاعتك، أيوه. ما فيش بقى إنك تسيبها وتمشي. تستخدم الوقت بقى. بالضبط. ففي الحتة بقى بتاعة الtags دي تبدأ تحطها. دلوقتي الموضوع بتاع الtags ده يعني في approach تاني، هو في شوية applications موجودة دلوقتي، ممكن وموجودة يعني بفضل الله كتير، إن أنت تخش و مثلًا تصوّر المشكلة، تعمل NCR حاجات زي كده. يعني الapplication زي Lingo CIL، في applications كتير جدًا موجودين بيبصوا على الحتة دي، بيساعدوا جوّه الحتة دي. طيب الحتة بتاعة الCIL بقى، أنت دلوقتي عملت الtags أو شُفت الabnormality وسجلتها، طول ما أنت موجود، طول ما أنت شغال عمّال تسجّل abnormality وتحطها، خلاص، كده أنت وصلت للمرحلة الأولانية تمام، وأثبتت إن أنت فاهم في ال7 abnormality دول، عينك بتشوف بشكل مختلف، ممتاز. بتطلّع حاجات كتيرة وبتطلّع حاجات جديدة، وبتبدأ تشوف بقى في مكانك وحوالين مكانك حاجات تانية كمان زيادة، برّه الpilot area. عشان كده لمّا كنت باقول لحضرتك في البداية بيبقى في عدوى كده، بالضبط، الناس بقى إيه ده الناس بقت تشوف بشكل تاني، طب ما عايزين نلبس النضارة اللي هُم لبسوها. هو بقى بينزل يعلّم على المناطق التانية بقى. أمّال إيه يا ابني ده، وإيه يا ابني ده، وإيه هدومك دي؟ الموضوع بيبقى إيه ظريف كده في البداية، تمام. فالناس بتتعلم الجزء ده وبتبقى بتشارك بشكل جميل جدًا. المرحلة التانية زي ما قُلت لحضرتك إن إحنا نشتغل بقى على source of contaminations، وبنبدأ نشتغل بقى على الحاجات الhard to reach والحاجات دي كلها بنبدأ نشتغل عليها بقوة علشان نبدأ نقللها. يبقى المرحلة التانية باحل مصادر التلوث بالضبط، والأماكن صعب الوصول إليها، بالضبط، والمفروض إن أنا لمّا باحلهم بيحلوا لي ما بيسببوش ال4 اللي فاتوا. بالضبط كده، صح كده؟ ال4 اللي فاتوا دول خلاص بقى أهو إحنا بس هُم انتهينا. ممكن ينتجوا عن مصادر التلوث مثلًا أو مضبوط، آه. لإن هُم هيسمّعوا كده، كده ببعض. بالضبط. هنا بقى بييجي دور مين؟ الناس بتوع الfocus improvement، إمم. يساعدونا بالtools بتاعتهم الجميلة، بيبدأوا يخشوا تمام، علشان يساعدوا في الحاجات دي. إمم. fishbone diagram وال5 whys والحاجات دي كلها، يبدأوا يخشوا ويشوفوا المشاكل جاية منين. لسه الoperator في البداية اتعلم ينضف المعدة عشان يصون المعدة بتاعته، ممتاز. اتعلم بس إن هو زي ما العربية كده، بابُص على المَيّة بتاعة الرادياتير، بابُص على الكاوتش، بابُص على الإكسدام، بابُص على اللُمَض، بابُص على الإزاز، بابُص على الحاجات الظريفة جدًا. بس أنا جيت دلوقتي لقيت في مشكلة مثلًا في الgear box، أو لقيت مشكلة في حاجة، أو في حاجة عاملة source of contamination بتنقّط زيت كتير أوي، مش عارف دي جاية منين، مش فاهم الموضوع. حتى الناس بتوع الBM لمّا بيخشوا أنت عارف يفُك ويشيل ويركّب وبتاع، قد يكون في بعض الحالات ما بيدّيش مساحة للراجل بتاع الإيه، بتاع الAM إن هو إيه، أو الراجل بتاع الإنتاج يبُص هو بيعمل إيه، عشان مستعجل وعايز ينجز الشغلانة عشان خاطر يشتغل ويقوم. إمم. فبييجي دور بقى الناس بتوع الCI أو الناس بتوع الfocus improvement pillar ييجوا هنا بقى عشان يركّزوا معاهم ويشوفوهم الدنيا ماشية إزاي. حلو جدًا. يالّا يا جماعة نشوف الموضوع هيبقى عامل إزاي. الرحلة بقى من المرحلة الأولى لحد المرحلة ال7 بنفس الإيه، الapproach ده. في تالت step تمام، هو الstep اللي بنبدأ نحط فيه بقى الlubrication standard. إمم. هنا هنشحّم قد إيه ونزيّت قد إيه، ونحط بقى visual control يبقى موجود، ونعمل plan كده للقاءات بتاعة الزيوت والتشحيم والحاجات دي كلّها. كل دي حاجات بتبقى موجودة معانا في الstep رقم 3 دي. ممتاز. بعد كده كل اللي بعد كده هي مراحل من مراحل التطوير في اللي فات، دي الbase كلّه، إمم. نبدأ نراحل بقى لحد ما توصل للمرحلة السادسة والسابعة. في المرحلة السابعة دي لمّا بنيجي نعرف إن الخط ده تمام وصل للمرحلة السابعة، بنيجي نقوم واخدين الناس اللي شغالين تمام، ونحط صورهم على المكنة ده tags رئيس كده، مجلس إدارة. ده بتاع المكنة دي، إمم. وشُفناها بعينينا، ناس أرقام تليفوناتها وأساميها موجودة، لو عايز تعمل أي حاجة، تسأل أي حاجة، اسأل مين؟ اسأل الراجل ده. ده المشروع بتاعه. ده المكنة بتاعته مش المشروع بتاعه، فبيقول لك كده أنا عندي 3 عيال في البيت وعيّل هنا إمم. في المصنع هو بيتبنى الموضوع، ممتاز. أي حاجة بتحصل تبقى بتاعته، تسأله على أي حاجة، حتى لدرجة من الدرجات الراجل نفسه بيرسم manual للمكنة، تخيل الموضوع بقى عامل إزاي؟ ونروح ندّي له كورسات وحاجات وتدريبات على الموضوع ده، عشان يفهم الحاجات دي، هو اللي بيرسم الdrawing بتاع المكنة، ياخد الmanual بتاع المكنة يترجمه،
الراجل بيحس إن هو خلاص بقى هو تشوف رئيس مجلس الإدارة بتاع المكنة هتعوز منه إيه، ده بيدوّر إزاي يقلل كل حاجة ويوفّر كل حاجة ويحسّن كل حاجة فيها. طيب هو الكلام ده كله جميل جدًا، إمم، بس وقت التطبيق بقى إمم، بنلاقي طبعًا معوقات كتيرة جدًا. بالضبط. إيه بقى من خبرة حضرتك الطويلة في المجال ده، إيه هي يعني مثلًا أشهر 5، 6 نقط كده اللي إيه، اللي بيوقّعوا أي مشروع TPM فوق دماغه؟ أول حاجة الجزء بتاع الtop management والsupport ده إمم، أول حاجة. أنت لو بتبُص ودي للأسف يعني للأسف مش بنبُص لها إحنا بشكل كبير جدًا على الlong term، بنبُص دايمًا short term. فالshort term أنت عايز الحاجة في ثانية كل حاجة تخلص، ما فيش حاجة بتعمل كده، الموضوع بياخد مرحلة للتعلُّم. إمم، فأنت بالتالي محتاج تدّي فرصة للناس إن هي تتعلّم، عشان تدّي ناس فرصة إنها تتعلّم محتاج تدّيهم وقت وتدّيهم شوية معلومات، نضج الmaturity بتاعة الناس تكبر وتعلى، حلو، ودي حاجة مهمة جدًا، جدًا كبداية. فأنت لمّا تيجي تتكلّم مع الناس في الحتّة دي وتزوّد الknowledge عندهم، محتاج تدّيهم وقت عشان يوصلوا للحتّة دي. إمم، تاني حاجة بعد الtop management الsupport اللي موجود على الأرض، الراجل بيقول لك والله أنا عندي هنا مشكلة وعندي defect موجود أو abnormality موجودة، الناس بتوع الصيانة لازم يخشوا يساعدوه. إمم، ويخشوا يحلّوا له المشاكل دي. هو أول ما يلاقي واحد كاتب كده أنا عندي مشكلة الصامولة دي عايزة تتربط وأنا معيش مفتاح، ويلاقي بتاع الصيانة جاي جري يضبطها له، هو بيحس بإيه، بإن أنا في اهتمام يعني، بالضبط كده الاهتمام ما بيتطلبش. بالضبط الله ينوّر على إمم، حضرتك. أول ما بيحس بالحتّة دي خلاص الموضوع إمم، بيتغيّر تمامًا. بيتغيّر الفكرة بتاعة أنا باشغّل وأنت تصين، لأ إمم، إحنا الاتنين بناخد بالنا فريق من واحد، إيه، بالضبط من المعدة 100% مشاركة، إمم، والengagement ده هو الأساس بتاع الTPM. الحاجة التالتة اللي بتأثّر برضه على الجزء بتاع الTPM بقوة، هو إن أنت الراجل بيوصل لمرحلة من المراحل بعد التدريب والتمكين في المُعدة، إن هو يبقى فاهم حاجات كتير أوي، وبيوفّر لك كتير أوي، كتير أوي، أوي، أوي. طيب قدّروا بقى، بالضبط كده بقى، إمم، يعني ادّيني شوية من الحاجات اللي أنا عملتها لك، يعني إمم، ابدأ طلع لك Kaizens وحاجات عشان يشيل كل الabnormalities اللي طلّعها دي، تبدأ تدّي له مكافآت وتشجّعه علشان يطوّر ويحسّن من نَفْسه أكتر من كده. إمم، تبدأ تدّي له authority، تدخّله في اجتماعات. دي برضه أحد الsupport، مش كل الsupport بس لازم يكون فلوس، فلوس، إمم، صح؟ عندنا مثلًا حاجة خاصة بالproduction وعندنا منتج جديد هننزّله على الخط، الR&D نازل بمنتج جديد، فجاب الراجل بتاع الجودة واتكلم معاه، طب والراجل الoperator اضبط يا ابني كذا، واعمل يا ابني كذا، وشيل يا ابني كذا، وحُط يا ابني كذا، بهدل الدنيا كلها وفي الآخر سابه ومشي، إمم، طب تعالَ اقعد معانا، احضر معانا، شوف إحنا هنعمل إيه، إيه رأيك نمشّي الدنيا إزاي، نضبط المكنة إزاي، الsetting يتعمل إزاي، الراجل ده عارف كل حاجة، فبالتالي أنت تقدر تعمل إيه، الموضوع كله. إمم، فدي أكتر حاجات بتساعد الTPM ينجح أو يفشل. لو الناس مش مؤمنة بإن الoperator ده أصل من أصول الشركة وهو ممكن ينجحك أو ممكن يوقّعك، ده بيوقّع الTPM تمامًا، لإن هو جاي من المشاركة بتاعة الناس، زي ما حضرتك قُلت، من تحت لفوق، لفوق. مش العكس. يعني ما فيش عوامل تانية هو العامل ده بس؟ الtop دي management بس؟ دي أشهر الحاجات اللي موجودة. في حاجات تانية بقى موجودة زي مين هم الناس اللي بيساعدوك والteam اللي موجود، إمم، وإنك تختار الteam بشكل كويس، في إن أنت تحضّر له وتجهّز له بعض الحاجات الfacilities اللي تبقى موجودة، اللي تساعده عشان الدنيا تبقى أحسن إلى جانب الteam اللي موجود، تدّي له وقت علشان يقدر يحقق الحاجات اللي هو عايزها، لمّا حلو. يقول لك والله أنا عايز أعمل مثلًا هنا CIL أنا عايز أضبّط كذا، عايز أشوف كذا، أنا محتاج وقت عشان أكشف على كذا، تدّي له مساحة طيب ووقت. الراجل اللي أنا علّمته ده مشي، كويس. الTPM يعالج المشكلة دي إزاي؟ يعني دلوقتي أنا علّمت 5 operator على المعدات كلّها مثلًا أو على حسب عدد المعدات يعني، وواحد منهم استقال بقى وراح شركة تانية. طيب، أنا دي طبعًا الناس مشيت دي حاجة موجودة في كل حتّة، ما إمم، فيش فيها مشكلة، بس السؤال اللي أنا باقوله هو أنا دلوقتي لمّا جيت علّمت الناس واخترت واحد من الناس اللي ليهم credit والناس اتعلّمت، خدنا الpilot دي فيها أكتر من حد صح؟ إمم، فاكر الinfection العدوى أيوه، اللي قُلنا عليها في الأول؟ العدوى دي موجودة، فأنا هاقدر أختار من الناس اللي موجودين حوالينا وأدخّله أطعّمه في الteam علشان يبدأ يشتغل تاني، تمام. لمّا تعمل الموضوع والناس كلّها بتشوفه، الناس كلّها بتشتغل عليه مرّة واحدة. فبالتالي الموضوع بيكبر. طب هل هو بيفرق اتفضل. معايا في مرحلة الrecruitment مثلًا؟ يعني بعد ما أطبّقه، بمعنى؟ اختيار الفني بقى بعد كده بيبقى ليه معايير مختلفة مثلًا؟ طيب أنا دلوقتي لو باعمل interview كلمت واحد قلت له والله أنت تفهم في الTPM؟ قال لي أنا أفهم في الTPM في الfoundations في الأساسيات بتاعته، في الحاجات بتاعته اللي هي خاصة بالshop floor. إمم، أنا فاهم كذا وكذا وكذا. أول ما ييجي هيخش على طول إيه، هيدور والدنيا هتمشي معاه. طيب هل هو لو مش فاهم في الTPM إمم، هابدأ أفهّمه وأعلّمه وأطوّره عشان يخش معايا جوّه الloop ويشتغل ويدور على طول.
فالموضوع بيبقى سهل. إمم. أي حد داخل على مكان فيه system ما أنا بيبقى أقصد مستريح. الattitude اللي باختار بقى على أساسه إن الشخص يكون بيحب يتعلم، صح كده؟ شخص يكون يحب يتعلم. طب خلّينا شخص مش عايز يتعلم، ما هو حلو. أصل أنت عندك في ناس أنواع، في واحد عايز يتعلم، وفي واحد مش عايز يتعلم، وفي واحد بيمثل إنه عايز يتعلم. بيمثل إنه عايز يتعلم، بالضبط. صحيح. دايمًا ركّز مع اللي عايز يتعلم، إمم. ركّز مع اللي عايز يتعلم، مش اللي مش عايز يتعلم. تمام. أوتوماتيك اللي مش عايز يتعلم هيخش لوحده إيه، هيتعلم. لمّا يلاقي كل الناس حواليه بتجري إمم. وبتدور وهو الوحيد اللي مركون على جنب، هيخش أوتوماتيك لوحده. من الحاجات الجميلة جوّه TPM وفي التطبيق بتاعه تمام، هو حاجة مشهورة جدًا بنعملها الDMS Daily Morning System. إمم. والdaily morning system ده بيبقى ليه مستويات step 0 step 1 step 2 step 3. step 0 ده بيبقى على الshop floor ما بين كل وردية والتانية، كل team leader وshift leader ما بينهم وبين بعض. إمم. step 1 بيكون ما بين الراجل رئيس القسم ده تمام، والراجل الline leader أو الteam leader اللي موجود في الوردية. حلو. الstep اللي بعد كده بتبقى ما بين رئيس القسم وما بين الراجل اللي ماسك الأقسام كلّها، مدير الأقسام كلّها تمام، والstep اللي بعد كده بتبقى مع الراجل اللي هو المدير التنفيذي أو مع الراجل اللي هو اللي فوق خالص. شوف حلو. الاجتماع بدأ منين؟ بدأ من تحت، ما بدأش من فوق ونزل لتحت. إمم. تعليمات والحاجات جات من تحت لفوق مش العكس. الناس وهي تحت شغالة بقى بتحل كل حاجة. عندنا board ظريفة كده موجودة فيها الtags وفيها الquality rate وفيها rework وفيها الscrap وفيها الdown time، فيها كل الحاجات دي، وهُم بيبدأوا بقى يشوفوا الحاجات دي. فالراجل اللي هو مش عايز يتعلم ومش عايز يشترك ده بيبقى قاعد على جنب لوحده. أنت دورك كحد ماسك الTPM في الline أو في الpilot دي أو في المكان اللي عندك في المصنع، إنك تجيب كل يوم واحد من الناس الموجودين على المكنة. إمم. تعالَ يا ابني احضر معانا الاجتماع. هو ما لوش أي contribution، بس هو بيحضر معاك الاجتماع، شوف أنت بتفكّر إزاي، إمم. بتتكلّم إزاي، خلّيه يشارك معاك، وإيه رأيك في كذا، طب نعمل إيه عشان نحل كذا، فهو يحس إن هو إيه، رأيه بيتسمع. بقى رأيه بيتسمع من المديرين والمشرفين والمهندسين، كمان رأيه بيتسمع على المعدات. صح. بيسيبك ليه بقى؟ لو أنت كمان بتضبّطه ماديًا، الموضوع ما بقاش مستاهل، لإن إحنا دايمًا الناس بتمشي من شركاتها مش بس عشان المادة. ساعات كتير جدًا، جدًا بتمشي علشان تقدير. التقدير. إمم. وأنا أستسمحك أقول على تجربة كده حصلت معايا في الحتّة دي بعد إذنك يعني. اتفضل يا الناس البودكاست بتاعك. ربنا يبارك في عمرك. آآ كنت موجود في شركة كمدير صيانة ولسه كان أول يوم ليّا في الشركة دي، وأول ما دخلت الشركة كده قالوا لي: "ده في 2 ماشيين من الteam إمم. بتاعك." فاللي هو يعني إيه بسم الله الرحمن الرحيم الناس ماشية. فرُحت أتكلّم مع الناس، جيت جمّعتهم كلّهم كده، قُلت لهم: "يا جماعة يعني في 2 ماشيين وزي farewell صغيّر كده يعني، و والناس ماشية وربنا يوفقهم والناس دي ساعدت المكان وأكيد شاركت، أنا مش محظوظ إن أنا اشتغلت معاهم، ولو في حد عايز يقول كلمة شكر ليهم يعني." فطبعًا الناس قعدت إيه، تشكر في الناس، إمم. طبعًا ده إيه، نهر من الدموع عمّال ينزل من الناس، و سقّفوا لهم وبتاع ومع السلامة، ويالّا بقى ربنا يوفقكم إن شاء الله وكده. فواحد منهم جه يتكلم معايا، قال لي: "يا هندسة اللي أنت عملته ده ما حدش عمله معانا قبل كده خالص، إمم. ولو حد كان بيعمل معانا كده إحنا ما كناش مشينا من المكان، لإن أنا رايح لمستقبل غيري، رايح أعمل حاجة ل لأولادي، إمم. أعمل حاجة لبيتي، وأنا مش عارف بكرة مستنيني إيه، قد أمشي من هنا وأروح هناك تمام، وأحس في النهاية إن اللي أنا عملته ده أنا مش هاستفاد بيه، إمم. ممكن أرجع لا قدر الله يحصل مشكلة، ممكن اللي أنا عملته كله يروح، يضيع." رزق. بالضبط. بينما الناس اللي قاعدين في البيت مستنيينّي علشان الحاجات دي، هم مش عايزين الحاجات دي، ده هم عايزينّي أنا، فأنا مش موجود معاهم. فبالتالي أنا رايح لمستقبل حد تاني، أنا ما كنتش عايز أسيب المكان وأمشي، إمم. بس بعد ما قدمت استقالتي مش هينفع أرجع تاني. طب تقدير خسرنا كتير يا هندسة والله. يعني ربنا يوفق الناس كلّها طبعًا. ده يعني خلّيني أقول بعد إذن طبعًا حضرتك. لا، لا أصلًا أنا آه. أنا ب أنا باهزر طبعًا موضوع لا، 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 التقدير لأ، مهم طبعًا، جدًا. طبعًا، طبعًا من المنصة بتاعة حضرتك أنا دي. باعتقد كمان آه. إن ده أهم من الفلوس يعني. بالضبط. إمم. يعني أنا يعني معلش أنا هاقول لحضرتك حاجة، كان يعني والدي رحمة الله عليه يقول لي كده، يقول لي: "أنا ممكن ما باكونش بادّيك فلوس كتير إمم. زي أصحابك اللي في المدرسة وفي الكلية تمام، بس أنا باحب أسمع لك وباقدّرك وكده يعني، وبالتالي أنت ما تفكّرش زي أصحابك اللي يقعد يقول لك إيه يا ريتني أبدّل بابا وأبدّل ماما ومش عارف." شوف التفكير حتى وإحنا صغيرين، إمم. الموضوع بيبقى ماشي كده، هو الموضوع نَفْسي أكتر. صح.
طب يا هندسة يعني إحنا تعبنا حضرتك شوية في الكلام عن الTPM يا كتير. تحت أمرك يا هندسة. عايز بس إيه، يعني حتّة كده في ناس بتتكلّم فيها برضه، هل الTPM مناسب للشركات الصغيرة والّا مثلًا لازم الشركة توصل لscale معيّن عشان تبدأ تطبّق الTPM؟ لأ ما فيش scale ولا حاجة، أنت زي ما إحنا كنا بنتكلم كده دي كلها حاجات أساسية ما لهاش إمم. علاقة بحاجة، أنت عندك vision وmission وعندك objective معيّنة عايز تحققها الTPM هيساعدك زي ما قُلنا في الموضوع ده كله، جميل. فأنت لمّا تبدأ الموضوع من البداية هتوصل في النهاية لإن أنت تحقق الحاجات دي وهيكبر معاك الموضوع، الsystem هيكبر معاك والدنيا هتبقى healthy جدًا. يعني هو لو شركة صغيرة مثلًا وبدأ من الأول هيريّحوا حتى بقى فكرة المقاومة بعد كده وبتاع والكلام ده كله، لإن بُص الناس هتكبر بالفكرة، بالثقافة نفسها. بالضبط، دي إمم. حاجة برضه كويس جدًا، أنا طبعًا أشكرك على الكلمة دي، إمم. الثقافة بتاعة الناس وأنت صغير بتكبر واحدة، واحدة والموضوع ما بيتعبكش، إمم. عارف أنت لمّا بتجيب مثلًا إيه فني لسه جاي من شركة multinational وبتاع، في شركة تانية يقول لك إيه، يا عم بس إحنا ما بنعملش كده هناك، ده إمم. إحنا مش عارف إيه، عارف أنت اللي إيه الوسواس أيوه، ده، أيوه. فالوسواس اللي بيحصل بين الناس ده لمّا بييجي بيلاقي الsystem شغال في المكان، بيمشي ويدور مع الناس على طول، ما حلو. بيتعبكش في التطبيق يعني. طيب الTPM يتطبّق على كل الmachines اللي في المصنع والّا machines محددة؟ لأ، هيتطبّق معاك على أي مكنة موجودة عندك، ما فيش أي ما أنا مشكلة فاهم، خالص. بس هل الشركة هتستفيد من تطبيقه بشكل عام على كُلّه والّا لازم مَكَن محدد أو يعني مَكَن ليه ظروف معيّنة هو اللي يبقى الTPM مناسب معاه؟ في يعني هل هو مُكلِّف للشركة؟ هو في اللي إحنا بنتكلّم عنه ده هو بالعكس ده هو مفيد للشركة. آه. في indicator بيقيس الTPM شغّال معاك كويس والّا لأ. جميل. الindicator اللي يقول لك أنت شغّال صح والّا شغّال غلط 3 حاجات. حلو. أول حاجة فيهم الOEE. إمم. الOEE بيتكلّم على جواه 3 أضلاع زي ما إحنا عارفين، الavailability والperformance والquality. والquality وال3 بيساعدوا الTPM إمم. والTPM بيساعدهم إن هم يكبّروا. حلو. لو جينا نتكلم على الavailability موجود جواها المشاكل والأعطال والحاجات اللي موجودة دي كلها، إمم. فالTPM هيساعدك عشان أحد الحاجات اللي هو عايز يوصل لها zero downtime دوّة. 0 أعطال، فهيحقق لك إن هو يرفع لك الavailability. الجزء التاني اللي يخص الperformance اللي بيتكلم على الماشين والspeed losses والسرعة بتاعة المكنة والحاجات دي كلها. ساعات كتير جدًا في منتجات معينة أنت بتضطر توطّي سرعة المكنة قاصد علشان تقدر تشتغل، عشان عارف إن المكنة مش قادرة تسعفك وهتكسفك والكلام ده كله. إمم. فالTPM هيساعدك في الموضوع ده إن هو يحقق لك الموضوع ده لمّا يشتغل على إن هو يرجّع لك المواعيد ده للbase condition والوضع الأصلي بتاعها. ممتاز. الجزء التالت اللي هو الquality. طيب الTPM هيساعدك إيه في الجزء بتاع الquality؟ هيساعدك في الجزء بتاع الquality هو إن هو هيضبط لك الحتّة بتاعة zero defect، defect. فبالتالي هيضبط لك الجزء بتاع الquality. حلو. وهيبقى معاك حاجة زيادة كمان من الTPM بيدّيها لك هدية ألا وهو zero حوادث، جميل. فأنت ضبطت الدنيا كلّها في الموضوع. تمام. فالTPM دي أول حاجة الOEE تمام. تاني حاجة الmaturity والنضج بتاع الناس. إمم. أنا عايزك تتخيل معايا كده لو هي أنت تتحس ما تتقاس. طبعًا. لأ وبتتقاس، ليه؟ بتتقاس أقول لحضرتك كمان إزاي. لمّا يبقى عندك واحد مشغّل موجود وراجل ممتاز كده تمام، وأنت جاي لك زيارة من برّه، إمم. شركة جاية لك من برّه، ISO جاي لك من برّه، أي حد جاي لك من برّه، audit جاي لك من برّه، والراجل الoperator وأنا يا جماعة مش هاجيب مهندسين، أنا هاجيب الoperator اللي شغال على الخط هو اللي هيشرح لكم الدنيا ماشية إزاي. فشرّفك. طبعًا، يطلع إمم. بقى ما هو أصل خلّي بالك جوّه الTPM ده برضه في communication skills training بتاخده للناس إمم. الoperators عشان يتكلّموا ويشرحوا ويوصل معاهم الlevel إن هم يقولوا مشاكلهم، حلو. فتلاقي بقى واحد operator طالع بيتكلّم بالعربي وشوية إنجليزي وشوية مش ده اللي هو الoperator اللي كان شغّال على المكنة وصل step 5 وstep 6 و7 ده اللي هو بقى إيه رئيس مجلس الإيه صورته اتعلّقت على المَكَن. أيوه، صورته علّقت، ما هو صورته اتعلّقت، أنت أيوه. متخيّل ده يعمل إيه؟ ده اللي أنت لو قُلت له يعني عايزك تتعلّم فرنساوي هيروح يتعلّم فرنساوي إمم. وأنت مش هتستخسر فيه. إمم. ده بيضبّط لك الدنيا. فده حاجة تانية من الحاجات اللي بتشوفها، بتلاقي operator موجود شاطر mature بيتكلّم معاك في حاجات ومشاكل، وأنت تيجي بقى تقول والله طَب أنا عايز أجيب مهندس إنتاج، طَب إمم. وأجيب مهندس إنتاج ليه من أبو 7 قروش؟ ما آخُد بعد الراجل إذنك يا ريس ما يصحّش اتفضل. كده. لا، لا. مهندس الإنتاج مش 9 قروش. لا، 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 على راسي طبعًا، أنا زيّهم وأنا أنا طبعًا أقل باهزر، منهم باهزر. يعني طبعًا. لأ، أنا قصدي مش كده، يعني قصدي بالvalue يعني هاجيب حد أدّي له ليه أنا مُرتّب باهزر بس عشان بتوع آآ الإنتاج ما يزعلوش بس. لا، لا، لأ، على راسي بتوع الإنتاج دول يعني طبعًا، والTPM موجودين ليه عشان يساعد الناس بتوع الإنتاج. أنا أصلًا مهندس ميكانيكا إنتاج كلّنا يعني، مهندسين إنتاج يعني. حتى في التخصص بتاعي يعني. فالراجل اللي طلع ده تمام، اللي جاي من برّه ده إمم. تمام، أجيبه من برّه وأدّي له ليه فلوس أكتر من واحد موجود معايا وبقى له سنين وفاهم كل حاجة وكمان شاطر، وبندّي له خطة يشتغل عليها وبيبعت إيميلات وبيبُص على إيميلات وبيرُد بالعربي وبالإنجليزي والدنيا معاه كويسة. إمم. طب ما ناخد الراجل اللي تحت ده، صح والّا لأ؟ ممتاز. invest فيه،
هو كمان هيساعدني. أيوه. تمام. دي تاني حاجة. تالت حاجة بقى، تالت حاجة وأهم حاجة، أنت عندك في حاجة اسمها depreciation بيحصل للمعدات، إهلاك بيحصل للمعدات. معدات بقى لها معاك سنين السنين، إمم. وأنت بالتالي عايز تجيب معدات تانية جديدة علشان تطوّر التكنولوجي وبتاع ومش عارف إيه. الراجل اللي موجود على المعدة تحت ده بالفريق بتاع الPM بتاع الصيانة، قدر إن هو يحسّن في المعدة ويعدّل على اللي صنّعها، إمم. وبالتالي يقلل لك المشاكل ويعلّي لك إيه يطوّل في عمره. الcapacity بتاعة الماشين إمم. وتشوف أداء أحسن من المعدة. طَب أنت عايز إيه تاني؟ ممتاز جدًا. آدي 3 حاجات يتقاسوا ويتحسّوا وممكن يدّفع فلوس كتير جدًا، جدًا عشان توصل لهم. إمم. ودي الحاجات اللي بيبين لك الTPM شغال عندك صح والّا شغال غلط. أول indicator ممكن تشوفه على طول وتحس بالفرق بتاعه هو الOEE. لمّا تلاقي الOEE يتحسن إمم. نتيجة إن الTPM اتطبّق، اعرف كويس إن أنت شغال كويس، شغال صح. حلو جدًا. طيب الAI بقى، كويس. يعني ده سؤال كل حلقة لازم نسأله لكل ضيف بنجيبه، اللي هو في الحتة بتاعته بقى إن كان supply chain جودة، إنتاج، صيانة، الAI أخباره مع الTPM؟ طيب الTPM فيه أكتر من application زي ما كنت باقول دلوقتي نزل عشان يساعد في الحتّة دي. إمم. في حاجة موجودة زي Ring وCIL ده application موجود تمام، بيsupport الجزء بتاع الCIL نفسه. إمم. تمام. شركة كده اسمها جروان موجودة بتعمل الموضوع ده، بتطبّق الموضوع ده، وشغّالة في شركات يعني كتير هو جدًا. برنامج الشركة بتشتريه مثلًا برنامج وبتشتغل بيه؟ بينزل على الموبايل موبايل؟ تمام، بيدّي لك notification للoperator محتاج تcheck كذا وتcheck كذا إمم. وتcheck كذا، لقيت مشكلة صوّرها وابعتها. وكمان ده إحنا اشتغلنا بيه ظريف جدًا. أنت دلوقتي وأنت شغّال بيقول لك روح بُص على المكان الفلاني، حلو. أنت بتصوّر الماشين بعد الdeeply clean في الinitial cleaning في الأول، إمم. وبعدين الoperator يروح يصوّرها تاني بعد ما بيعمل النضافة بتاعته. إمم. طب صوّرها، بعد ما صوّرها بيروح الAI هنا يشوف الصورة، يعمل comparison بقى ما بين الصورة بعد ما أنت نضّفت والصورة الأصلية اللي كانت موجودة. إمم. طب لو الموضوع مش صح يقول لك إيه، ارجع نضّفها من إمم. تاني. اهم. برضه حاجة من الحاجات اللي وبيدّي بقى موجودة notification مثلًا لمديرك أو لحد. في escalation إمم. موجود وفي شوية حاجات كده من الحاجات الظريفة جوّه في الimplementation بتاع الAI ده، هو إن هو بيبدأ يتكلم معاك يقول لك لو أنت حققت أعلى واحد طلّع NCRات مثلًا، NCR دي اللي هي non conformity report. مضبوط. مشكلة safety، مشكلة جودة، مشكلة حاجة صوّرتها عملت escalation وعملتها إمم. طلّعتها. برضه بيدّي delegation لو الناس اللي موجودة على الخط شغّالة والناس دي مثلًا عايزة تاخد أجازة، حلو. فيبدأ يمشي وييجي واحد تاني مكانه replacement ليه ويشغّل الموضوع إمم. عادي جدًا. دي يعني ده هو أحد هو حاجة الحاجات. معمولة على مقاس الCIL والTPM عمومًا. اسمه CILink CIL بس. إمم. فهو بيتكلّم جوّه مين اللي جوّه الحتّة دي الCIL. CIL. إمم. طيب هل في applications تانية؟ في applications تانية كتير أوي نزّلتها GIBM تمام، إمم. بس هم شوية يعني ما نزلوش باللغات اللي موجودة، نازلين بس باللغة أيوه. اليابانية تمام. منها مثلًا وكانوا بيعلّموني ده بيقولوا لي أقرب حاجة للراجل المشغّل إيه، الموبايل والساعة. فهُم منزّلين ساعات تلبسها في إيدك فيها إمم. كاميرا، تصوّرها، تصوّر الCIL يبدأ يقول لك detect كذا، وأنت ماشي على الخط هي بتdetect لوحديها المكان اللي أنت محتاج تبُص عليه. حلو. فيقول لك أنت محتاج تبُص على كذا، محتاج تشوف كذا، محتاج تعمل كذا. فالموضوع بيبقى كAI لأ، في حاجات كتير جدًا في التكنولوجي موجودة في الحتّة دي، ممتاز جدًا. بتفكّرك وتخلّي لك الدنيا تمشي كويس. يعني إحنا طوّلنا عليك، بس هنختم بقى بسؤالين. اتفضل. السؤال الأولاني يعني نصايح، طبعًا حضرتك ما شاء الله يعني خبرة كبيرة جدًا، إمم. فأكيد مرّيت بدروس عملية كتير جدًا يعني في خلال السنوات دي كلّها. فإحنا الزملا اللي بيشوفونا لسه إيه، يعني على قد حالهم شوية غلابة، وأنا منهم، لا العفو يا يعني هندسة، وناس تانية كتير على راسي. بتتفرّج علينا ممكن تبقى خبرة كبيرة طبعًا، بس أنا أقصد الناس الصغيّرين يعني. الناس الصغيّرين دول بقى عايزين نقدّم لهم نصايح في سوق العمل، لو هو داخل دلوقتي السوق أو هو أصلًا بالفعل شغّال بقى له سَنة، 2، 3، 4، 5. حضرتك تدّي له 3 دروس عملية مثلًا اتعلمتهم في حياتك العملية. أول حاجة أحب أقولها له وأنا شُفتها وشُفت أثرها حتى لمّا في بعد يعني العُمر كده وربنا يدّيهم طبعًا طولة العمر والعلم، إن هو يتعلّم كل يوم حاجة جديدة. ممتاز. علّم نَفْسك. أنا كان ليّا مدير قال لي حاجة في الأول، قال لي: "يا كريم اعمل ورقة اسأل نَفْسك فيها نهاية كل يوم، أنت اتعلّمت إيه جديد، إمم. ومين اللي ادّى لك feedback كويس، ومين اللي ادّى لك feedback وِحِش." طب ليه بتاخد مين اللي ادّاك عشان كده والّا إيه؟ علشان حاجتين، إمم. علشان بعد ما تعرف اللي ادّى لك الfeedback ده اسمه حتى تمام، تشوف تقارن الراجل ده هو ده فعلًا متّزن والّا لأ. ما ياما في ناس تقول لك أنت نجم ونجم إمم. كبير ونجم ساطع، وهو أصلًا بي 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 يعني إيه، بيقول لك كده يعني من باب إمم. التريقة.
فدايمًا دَوّر على أنا خدتها من باب إن أنت مثلًا هتشوف بعد سنة نفس الشخص يدّيك feedback مختلف والّا لأ مثلًا. لأ، إحنا عايزين نلِم الجزء ده في البداية بس، إيه الfeedback الكويس يقول لك كذا، استمر عليه، إيه الfeedback الوحش تجنّبه، إمم. وإيه اللي أنت اتعلمته النهارده جديد. حلو. حُط لنفسك road map وقسِّم الدنيا على قد ما تقدر، واعرف دايمًا إن ربنا خلق الكون كُلّه في 6 أيام. ليه؟ علشان يعلّمنا إن كل حاجة بتاخد وقتها، كان ممكن يعمل حاجة في ثانية، كل حاجة تخلص، كُن فيكون، بس هو عمل كده لحكمة، إمم. الحكمة بتقول إن أنت تتعلّم كل يوم حاجة، فما تضغطش على نفسك. ودايمًا الحاجة التانية اللي عايز أقول برضه عليها، اللي تتعلّمه طبّقه، حلو. وما تتعلّمش حاجة أنت مش هتعرف تطبّقها دلوقتي. بمعنى، إمم. أنا خدت course معيّن، الcourse اللي أنا خدته ده، خدته deeply بقى واشتغلت فيه واشتركت وعملت بس ما طبّقتوش، تبقى خسران. تنساه. تنساه. طيب تعمل إيه عشان تطبّقه؟ لازم أنت خدت الكورس لازم تطبّقه في مكان وتشوف أثره عامل إزاي. إمم. طب افرض أنا بقى رُحت دلوقتي للtop management أو لمديري وقُلت له عايز أطبّق كذا قال لي لأ، ما تكسّلش. لو أنت شُفت إن اللي أنت بتاخده ده ليه مردود وهينفع، فيد بيه المكان، قُل والله يا جماعة أنا هاعمل 1، 2، 3 وهيفيد المكان في 1، 2، 3 وحاول تربط الموضوع بأرقام. طول ما تربط الموضوع بأرقام الدنيا تنفع معاك وتنجح على طول، الناس تسمعك. إمم. واعرف كويس جدًا، وده أنا باقوله للشركات، أي تدريب بتدّيه لأي حد عندك، لو أنت ما حطيتلوش plan إن هو يطبّق التدريب ده عندك في الشركة، الراجل ده هيسيبك 100%. ليه؟ عشان حاجتين، أول حاجة التدريب اللي هو خده من حضرتك ده نوّر عنده حاجات كتيرة أوي، ليها علاقة بالsystem اللي أنت شغال بيه، اللي هو قد يكون مش أحسن حاجة، فبالتالي هو بقى عارف إن هو شغال مش أحسن حاجة. تاني حاجة الراجل خد معلومات جديدة ممكن يزوّد ويطوّر وتعلّي سعره. إمم. فأنت لازم تحط له plan علشان يطبّق اللي هو إيه، حاطّه ده، وبيسموها حتى الROI return on investment في إمم. الtraining اللي هو خده ده، عشان يعود عليه. حلو. طيب وأنا نَفْسي لمّا أدّي لنَفْسي تدريب وآخُد تدريب على حسابي، برضه محتاج أعمل نَفْس الموضوع. طيب مش لاقي الموضوع، مش عارف أعمله في الشركة والدنيا فشلت فشل ذريع، نعمل إيه؟ نحاول نshare المعلومة لزمايلنا، ودي بقى نصيحة برضه، share في الخير الحاجة اللي أنت تعرفها والknowledge اللي موجودة عندك، ولو عندك مشكلة share المشكلة اللي عندك دي في الcommunity اللي موجودة حواليك. أحد الحاجات اللي بتساعدك في الmaintenance plan هي الناس اللي حواليك، في مصادر مشهورة جدًا للmaintenance plan منها الmanual منها الناس اللي موجودين على الأرض، منها المشاكل اللي بتلاقيها، وحاجة رابعة هو الناس اللي موجودين في الشركات حواليك، ممكن يشيروا معاك المشاكل دي تحلها إزاي، حلو. والناس بتحب دايمًا تساعد في الحاجات دي، وهتساعدك بشكل كبير وإيجابي، فاستفاد بالموضوع ده. هو حضرتك ليك بصراحة تجربة كتر خيرك في موضوع الشير في الخير ده، اللي هو صباح الخير يا صيانة. إحنا ربنا ما كناش يحفظك. حاطينها في الscope بس ممكن نتكلم عنها سريعًا. طيب يعني دي تجربة بصراحة أنا شايف في مديرين بيكونوا خبرات كبيرة 20 و30 سنة وبتاع، بس مش عارف يدّي اللي عنده للناس، بالضبط. فحضرتك عملت ده من خلال صباح الخير يا صيانة. صباح الخير يا صيانة، يعني فده كان فضل وفتح من ربنا يعني إن إحنا حاولنا نقول إيه الخبرات اللي موجودة عندي ونشير مع الناس. إمم. دايمًا في حياتك اعرف حتى لو أنت هتفتح business الكلام ده، بيقول لك أنت يا إما تبقى منتج يعني أنت المنتج نفسه كcourse إمم. كحاجة معلومة موجودة، أو أنت منتج، يعني أنت إمم. بتنتج الشيء ده فبتجيب ناس تساعدك عشان تعمل الحاجة دي. حلو. الهدف بتاعي كان في البداية هو إن إحنا ننشر العلم والخير للغير، نخلّي الناس كلها تتعلم. جميل. فإحنا يعني بفضل الله تعالى دخلنا تقريبًا في حوالي أكتر من 350 حلقة ما شاء الله. مسجلينهم. في متوسط مثلًا لو قلنا لكل واحد من الناس دي مثلًا 10 سنين، فاضرب بقى 350 في 10 فشوف الرقم عامل إزاي. ربنا كل يجازيك خير. ده علم موجود ربنا يكرم حضرتك. لحد دلوقتي بفضل الله تعالى طبعًا العلم موجود وهيفضل بإذن الله ربنا كل يوم الساعة 7:00 موجودين إن شاء الله. علشان ننشر هو أنت العلم. بتنزّلها 7:00 فعلًا؟ 7:00 كل يوم إمم. موجود، تمام، علشان الناس تتعلم حاجة جديدة مفيدة. وهُم رايحين الشغل بقى. وهُم رايحين الساعة 7:00 وأنت رايح الشغل تسمعه، ربع ساعة مش كتير. حلوة الفكرة. عشان الناس تسمع وتتعلم. يعني بفضل الله صدى كبير جدًا، والحمد لله يعني بيسمعنا دلوقتي أكتر من 46,000 واحد ما شاء الله. من أكتر من 11 بلد حوالين العالم، كلّهم بيشاركوا العلم اللي موجود معانا ده، هم اللي بيدّونا المعلومات ويشاركوها للناس كلّها. أحد الحاجات اللي هي الأدوار الخدمة المجتمعية اللي لازم تبقى موجودة. إمم.
فدي حاجة من المهمة جدًا إن أي حد يبقى عنده knowledge معيّنة يحاول يshare الكلام ده، وأنا مش هانسى فضلك طبعًا عليّا في إن ربنا أنت يبارك لك. شرّفتني لا في حوار والله أنا اللي الصيانة في يوم. اتشرفت يا هندسة. ربنا يحفظ حضرتك، يعني أنت علّمتني أنا شخصيًا. لا ولا أي حاجة. هي دي بقى مشكلتي مع حضرتك، اللسان ده ما باعرفش أرُد. أنا على فكرة الناس بتقعد تقول لي: "أنت لسانك حلو." أنا مش أنا كده بعد بقى قدّامك ما باعرفش أتكلم. العفو يا هندسة، ولا حاجة من قدرك ولا والله، أي حاجة، ربنا ربنا يحفظ يبارك لك. حضرتك. طيب آخر سؤال بقى ويبقى كده إن شاء الله فنشنا طيب. الجزء بتاع الكتب بقى. يعني دلوقتي إحنا اتكلمنا عن الTPM إمم. والناس لو عايزة ترجع لكتاب مرجع حاجة يقرأوها، إيه اللي ممكن يقرأوه مثلًا؟ كويس، في عندنا حاجة اسمها TPM Industry، تمام، ده كتاب مشهور جدًا ومشهور جدًا على أمازون، تمام، ده أنت ممكن تعمل له download وتقرأه وتشوفه، ده جميل جدًا. في برضه كُتب تانية زي TPM for Supervisor، TPM for Operator، بياخد يعني للoperator محتاج تتكلم معاه إزاي، هو حلو. booklet صغير كده، للsupervisor محتاج تتكلم معاه إزاي، دي الكُتب اللي أنت محتاج تقرأ فيها. حاجة برضه من ممتاز. الحاجات اللي قد يكون ما لهاش علاقة بTPM بس هي مهمة ليك برضه، إن أنت تقرأ شوية في كُتب خاصة بالfinancial، financial إمم. for non-financial people. اقرأ فيها، اتعلم، افهم الموضوع هيبقى عامل إزاي. اسمح لي أقول من المنصة بتاعة حضرتك اتفضل. دي، المهندس الشاطر اللي ما يفهمش في الأرقام ويشوف الأرقام ويحلل الأرقام، هيبقى عنده مشكلة كبيرة أوي، إمم. عشان يشوف قيمة كل حاجة بيعملها عاملة إزاي، هل هي فعلًا بتجيب فلوس والّا ما بتجيبش فلوس؟ إمم. فأنت لو عرفت الحتة دي هتستفاد وتفيد بشكل كبير جدًا. ممتاز جدًا. شكرًا لحضرتك يا باشمهندس كريم، أنا اللي ويعني باشكرك. تعبناك معانا معلش، لا، لا، تحت ولكن أمرك. شرفتنا والله، ويعني كنا سعداء بوجود حضرتك معانا في الحلقة دي، وإن شاء الله ما تبقاش آخر حلقة. بإذن الله تعالى. وشكرًا جزيلًا، ونشوفكم في حلقة جديدة من Arcade to Gamma podcast.